انه يعني الشركات هما déjà باغينك، يعني عندك avantage انك كنتي في الشينوا. خصني ناخذ راس المال كبير باش نبدا. واش عمرك تعرضتي للعنصرية في الشينوا ولا حسيتي براسك زعما تعرضتي لشي عنصريه؟ ال culture ديال la Chine، الثقافة ديال la Chine. واش كتبان لك الحرية والطالب انه يكون بعيد على عائلته تقدر تخرج عليه؟ جاو عندي البوليس، قلت لها البوليس، قلت لها جاو عندي نيت للدار، قلت لها عطيتها التليفون، عرفتي باش تعطيه التليفون باش يشرح لك ما كي غادي تقولها لي، درت يديك هكا بالاشارات. واش في اخبارك باللي دابا اي طالب في الشينوا بالليل ونهار يقدر يلقى راسو في الحبس؟ كان معايا ما عرفت معاه من نهضر، ما شنو ناكل، معاه من نمشي، شنو ندير، دارت بيا الدنيا خويا السيمو ديك الساعة. واش في الشينوا vrai تقدر تعيش ب 1500 درهم شهر كامل؟ كان معايا خويا السيمو كنت ناعس، حليت عيني لقيت ثلاثة ديال البوليس عندي في الدار. لا impossible اخويا ندم علاش مشيت la Chine، لا اندمك وما مشيتش la Chine. هذه واحد الحاجة خويا السيمو اللي ندمت عليها بزاف، كنتمنى اي واحد ما يطيحش فيها كما طحت فيها انا في الاول، ما يتوقعش لي حتى. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا البودكاست هذا واللي كنظن احسن بودكاست اللي غيكون على الدراسة في الصين او على الحياة في الصين، لانه بودكاست اللي غيكون 100% ما فيه حتى شي علاقة بال marketing ولا اننا نحسنوا الصورة ديال الشينوا ولا نزينوها، بل بالعكس غادي يكون الواقع soit الزوين soit الخايب. ومعايا اليوم احسن مثال اللي غادي نقدر ي présenter لنا الشينوا، بحكم انه عاش في الشينوا، قرا في الشينوا، خدا الماستر ديالو في الشينوا وتبارك الله رجع به للمغرب وخدم به في المغرب وبدا ال business ديالو. تنقدم لكم ياسر، المثال احسن مثال بالنسبة ليا للطالب مشى يقرا في الشينوا ويرجع ويكمل المسار ديالو في الشينوا. ترحبوا بك اخويا، وشرف ليا، شرف كبير ليا انني نصور معك هذا البودكاست هذا، وتنتمنى ان تعطي للدراري vraiment l'expérience ديالك، تعطيهم النصائح، الاغلاط اللي دزتي منهم والواقع ديال الشينوا. ما بغيناش الحاجة الزوينة بوحدها وما بغيناش الحاجة الخايبة، بغيناهم بجوج، وبنادم يخرج من هذا البودكاست هذا مستافد من التجربة ديالك. السلام، ça va بخير، كلشي مزيان؟ الحمد لله، اللهم لك الحمد. اول حاجة شكرا على هاد l'introduction مزيانه بعد سيمو. مرحبا. الله يحفظك. تسال اكثر لانه الله بنادم مازال ما يحفظك. عارفكش، الله بغينا نعرفوا يحفظك. القصة ديالك الله اكثر ان شاء الله. ومهم ان شاء الله انت نبداو ان شاء الله بودكاست حاجة بحاجة ان شاء الله، وسولني حتى اسئلة ديالك ان شاء الله كلشي يستافد في هذا البودكاست ان شاء الله. ان شاء الله. Donc by the way ما عارف حتى شي حاجة، ما عارفش الاسئلة اللي غنعطيه، كنت عطيته سكريبت قبل باقي كاع ما réserv ينا، وكنظن كاع ما قرا اصلا، وقلت لي راه بدلته كامل. Donc نبداو. مرحبا. اول حاجة بغيت نسولك عليها قبل ما تقدم راسك وداك الشيء كامل، تبارك الله قريتي في الشينوا وخديتي ماستر ديالك في الشينوا، خديتيه في ال MBA كنظن في ال finance. بغيت نعرف مني رجعتي للمغرب شنو درتي بالماستر ديالك؟ يعني بنادم دابا غيمشي يقرا في الشينوا ضروري تيقول انا غنمشي نقرا في الشينوا، واخا مني غنرجع من الشينوا شنو غادي نستافد؟ Donc انت منين رجعتي بهذاك الماستر عاود لي على اول سيمانه هنايا في المغرب، فاش يلاه جيتي اول شهر كيفاش درتي، قلبتي على الخدامي، فين مشيتي، شنو الابواب اللي مشيتي لهم فاش يلاه جيتي للمغرب بالماستر ديالك من الشينوا؟ مني ساليت الماستر رجعت ان شاء الله للمغرب، ديك الساعة كنت جاي باقي ما عارف شنو كاين، باقي ما عارف شنو نقول لك، vraiment ما كنتش عارف، وكنت ما كنتش جاي صراحة انني غنمشي نبقى خدمة في المغرب، قلت غنجي غندوز واحد ال vacances مع العائلة وهذا وان شاء الله وغنرجع. ملي رجعت وصلت للمغرب من ديك الساعة كنت نفكر كنقول نتجرب ما خاسر والو، نشوف زعما داك الماستر ديالي شنو هي قيمته في المغرب، شنو نقدر ندير به في المغرب. ملي دخلت بديت تن postuler شوية في les sites اللي معروفين، LinkedIn، Indeed، هذا توصلت بزاف ديال العروض. كاينين des sociétés chinois في المغرب اللي كي recruter و بزاف ديال الناس اللي زعما تخرجوا في الشينوا. جيت دوزت les entretiens، كيبان لك ان ملي كتجيب ماستر من la Chine وكتجي لهنا حتى ال calibre اللي كيولي عندك والقيمة اللي كتولي عندك ديك الساعة مع في l'entretien وهذا كيعطيك واحد القيمة اكثر، تي valoriser كيعطيك واحد point fort بالنسبة l'entreprise. عرفتي علاش؟ حيت هاد القضية راه مهمة بزاف. عندي بزاف صحابي عندهم ماستر ومازال دابا كيلقاو مشكل في stage، ماشي حتى الخدمة، غير باش ي stager وكيلقاو مشكل. انا نقول لك بالنسبة لل stage اللي تجي، انا بالنسبة ليا خصك تعرف بعدا اول حاجة انت شنو باغي دير. راه شدي شي ماستر في واحد le domaine X، اي domaine زوين، هي هو انت خصك ال domaine اول حاجة تكون باغي وعارف شنو باغي دير بها. حيت علاش ملي غنعيط دير واحد demande stage ولا demande ديال الخدمة ولا اي حاجة، غيسولوك على ال métier ديالك، شنو كتعرف دير، شنو فهمتي، شنو قريتي، شنو هي la valeur ajoutée ديال la Chine بالنسبة لك انت، شنو زادتك la Chine، باش يعرفوا انت ال point fort ديالك ديك la Chine زعما باش تنفعنا حنا بزاف. هما انت في الاول كتكون غادي بواحد l'avantage اللي كبير، ولكن انت خص تكون فاهم شنو باغي. Donc غنعرف بزاف على شنو علمتك la Chine وشنو زادتك، بغيت نعرف اكثر. Mais d'après هضرتك كنظن انه الا جيتي زعما ماستر من الشينوا فكتحيد عليك واحد الخدمة كبيرة هنايا ديال انك بزز باش تلقى خدمه. كنظن انه على حسب ما عاودتي لينا هو انه يعني الشركات هما déjà باغيينك، يعني عندك avantage انك كنتي في الشينوا، حيت ما كنظنش شي société يعني ما كتحتاج الشينوا في خدمتها. اي société كتحتاج الشينوا في خدمتها، donc انت تكون هذاك ال bridge ما بين هذيك الشركة وما بين الشينوا. حاجة اخرى، حيت ملي كتمشي la Chine اكثرية اول حاجة اللي تقدر ديرها زعما تقرا la langue. حيت علاش؟ تتولي عندك واحد الثقافه ديال les Chinois، كيولي عندك واحد النظام في حياتك ديال les Chinois. هادشي غنوصلوا ليه ان شاء الله ونتطايو فيه اكثر. وملي كتبدا ان شاء الله معاهم كيبان لهم الفرق، راه انت كيبان لك الفرق في راسك بلا ما تحس. Voilà. الا دوزتي واحد ال cursus كثير، يا bachelor يا ماستر، هي هو خويا سيمو اللي كنركز عليه ديما. ماشي راه هي واخا تجيب ديبلوم من اي بلاد في العالم، الا ما كنتش تعرف شنو باغي وشنو باغي دير وشنو كتقرا وشنو باغي ليه شنو باغي دير، راه ما يمكنش دير لا stage، ما يمكن لا تخدم لا حتى شي حاجه. اما بالنسبة ليا، بالنسبة احسن opportunité لبنادم دابا في المغرب هي la Chine، على ودات بزاف د الحوايج، على ود العلاقات بين المغرب و la Chine، على ود بزاف و les entreprises اللي ولاو دابا اللي ولاو في la Chine ولاو كي investiو بزاف في المغرب. Les sociétés chinoises كيجيو لهنا. اييه بزاف، مازال غيتزادو des sociétés كبار واحد اخرين هنا في المغرب وكي recrutيو الناس اللي عندهم les diplômes في la Chine. اللي عندهم ديبلوم في la Chine وكيهضروا بالعربية وال français. حيت انا عندي agence ديال الدراسة في الصين، كيجيو عندي l'agence كيسولوني على واش كاينين دراري كيهضروا غير بالشينويه وبالدارجه وبال français، وما يكون عنده حتى شي ديبلوم، يكون كيهضر بهذه اللغه. و les salaires تيقترحوا عليا بعدا اكثر من 2 المليون في الشهر. نعطيك اخويا ال average كما قلتي 20 mille، كاين اكثر، كاين شوف. لا، كاين اكثر، كاين اكثر. هذه sans négociation زعما، هذا كيجي يقولها لك. كاين اخويا. عارف كنت غادي تزيد مازال تطلب ليه اكثر، فهمتي؟ طلب ليه وت négocier. على هادشي علاش نقول لك خصك تعرف تبيع راسك ديك الساعه. داكشي اللي قريتيه ماشي حتى تبيع راسك، هي تبين داكشي اللي قريته، فهمتيني؟ ها شنو قريت وها شنو كنعرف ندير اخويا السيمو وشنو زادتني la Chine و l'université ديك اللي قريتي فيها ت présentيها و les profs اللي قراو. واللي زوين في la Chine انهم كيكونوا des activités بزاف durant ال cursus ديالك. باش نقولوا des activités، راه ماشي des activités اللي صغار، كيكونوا des compétitions، كيكونوا فهمتي des activités اللي مزيانين وواعرين غينفعوك بزاف. بحال الدراري ديال ال mechanical engineering كيديوهم للمصنع ديال ال BYD مثلا، كيشوفوا داك الشيء بعينيهم، فهمتي؟ راه هادي راه بوحدها راه. هو من غير ماشي في كاع les domaines. كدوز اي université في la Chine كيديروا des activités، واي activité كديرها في la Chine كتاخذ على certificat اللي كتنفعك في المغرب بزاف. Oui، كنتي ذكرتي واحد النقطة مهمة، قلتي انت كتلاحظ في راسك الفرق ك employé ولا يعني ك profil ملي كتكون جاي من الشينوا في المغرب، وقلتي حتى la société كتلاحظ الفرق. بغيت زعما نحل هذا القوس هذا. هو انا زعما personnellement شنو كنلاحظ ما بين employé في الشينوا و employé في المغرب، هو employé في الشينوا كتلقاه كيخدم من نيته اولا، يعني كيدير جهدو كامل في هذيك الخدمه، يعني ما تلقاش يعني كتدخل ما كتلقاش شي واحد كيخدم ديك نص نص ولا كيدير غير داك كيدير راسو بحال كنقولوا حنايا جاي كيخدم باش يتخلص وصافي. وثاني حاجه، vraiment كيطبق هذاك ال système ديال ديك la société. مثلا ستاربكس في الشينوا مثلا عاطينهم واحد les standards ما خاصهمش يعني فهمتيني يتخطاوهم، كتلقاهم كيطبقوا داك الشيء كما هو. هذه الحاجة اللي كنعانيو فيها في المغرب، هو انه l'employé واش كيبغي يزيد من راسو، واش كيبغي يدير داكشي اللي في راسو، في نفس الوقت ما كيتبعش ال système، فهمتي؟ ال système اللي نتايا ك business owner كتكون سهرتي عليه بزاف ديال الشهوره وما نعستيش بزاف د الليالي باش تقاد واحد ال système اللي غادي يمشي به ال business ديالك مزيان. كتلقى les employés ديالك ما كيتبعوش هذاك ال système بالضبط كيما عطيتيهم. لاحظت في الشينوا ولو store صغير، ولا خرجتي ليه على العادة ديالو في هذاك les standards اللي عطاه store ديالو، ما كيسمحش بهذاك الشيء. ما عندهمش هذاك الشيء ديال تعامل معايا وداك الشيء، لا. هاي l'essentiel. مزيان شفتي هذا ال point هذا. دابا متفق معاك، في la Chine les Chinois فهمتي كيخدموا تقريبا بحال ماشي des robots، ولكن كيدير خدمته. كيدير خدمته كما يجب. Ni moins ni plus، فهمتي؟ تيزيدوا فهمتي داك les heures supplémentaires وداك الشيء خليهم. انا كنقول لك زعما يدير شي حاجة اكثر من خدمته، لا. اما ملي كتجي هنا وكتخدم في المغرب بالديبلوم ديالك، راه شنو نقول لك، ال directeur ولا هذا كيجي يقدر يناقش معاك. انا شي انا فين كنقول لك point fort، كيقول هاد la personne certes انا راه واحد directeur عندي expérience، عندي entreprise، ولكن داك الدري عايش في داك ال pays وفاهم، راه 3 ans ولا 4 ans ولا 2 ans هو في داك ال pays، كيجي كي proposer عليك ولا كتولي عندك ديك. بحال كتحرق المراحل. Ouais. كتولي من ديك البداية ديالك اخويا ما تقدرش تهضر مع ال directeur ت proposer عليه راه دابا هنا في la Chine ممكن نديروا هادي، وممكن كت proposer عليه des business. وديك الساعة تولي انت تحس براسك راه انت اللي كتقرر في l'entreprise، كيعطيك واحد القيمه. هادشي باش تنفع la Chine اخويا السي. ولكن اسمح لي، باش المدير يجي يناقش معاك واش نديروا هاد la décision في la société ديالنا وهادي، راه خاصك vraiment تكون كتبان ليه انت راك دوزتي expérience، يعني انت مختلف على. انا صراحة كالسي واش ما تفهمنيش غلط، ماشي كيسولك على هاد la décision واش نديروها. نعطيك مثال، انت خدام في société، انت الخدمة ديال la société كيما بغات تكون، بانت لك واحد l'idée، ديك l'idée اصلا اللي غتكون بانت لك اخويا السيمو حيت تقريبا غتكون خديتي منها واحد l'expérience من داك ال cursus اللي غتكون قريتي. Bien sûr، voilà. ملي كتمشي باش تهضر مع ال directeur، حيت خصك تهضر مع ال directeur، مصيفطك شكون؟ مصيفطك واحد la personne اللي هو اصلا recruté داك النهار الاول على داك ال bagage كامل اللي عندك، ال packaging كامل اللي عندك في la Chine، اللي جبتي من la Chine. تيجي يناقش معاك، تقول ليه شوف راه هكا هو، كت proposer عليه. هو اول حاجة directement كيت concentra معاك، حيت ملي كتقول ليه خديت من عند واحد الناس اللي تبارك الله واصلين في ال business، وانت راك عارف واصلين بزاف، ملي كتقول ليه راه واحد ال prof كان هضر لينا ولا واحد هادي، تهضر معاه كيعطيك ودنو، كيعطيك ودنو، كيسمعك مزيان. الا عجبو ديك الساعة تقدر تكون هذيك البدايه، انا هذا exemple، هذيك البداية ديالك تولي تمشي فيها بعيده. وتا زعما هادي تكون كطرا لك فاش كتبقى تمشي في الشينوا، كتكون كتمشى فيها، كتبقى ديما كتلاحظ هاد اللعيبة كون درناها في المغرب، ديما كتبقى تجمع دوك الافكار. مزيان اخويا. غالبا الا عشتي في الشينوا وجيتي للمغرب ودرتي واحد راس المال ديالك ولا هادي وطبقتي واحد الفكرة من ديك المليون اللي غادي تشوف في الشينوا، اللي بحكم انها بلاد فيها مليار ونص وما كاينش يعني ماشي ما كاينش compétition، mais كلشي كيبدع، ضروري غتجيب شي فكرة هنايا للمغرب اللي غادي زعما خاص غير شوية ديال راس المال وتطبقها، زعما تقدر دير بها شي حاجة كبيره. دابا la Chine باش تفهم واحد القضيه، دابا كاينين راه ماشي خص يكون عندك واحد راس المال كبير باش تبدا مع la Chine. Bien sûr، عارف. حيت la Chine فهمتي راه خص الناس يعرفوا راه فيها la concurrence كبيره. علاش؟ حيت كلشي كي produire في la Chine، كلشي، كاينين بزاف د الشركات. خص انت تكون عندك l'idée شنو باغي دير اخويا السيمو، واللي كنركز عليها وكنقولها لك ديما، خصك تكون فاهم وعارف راسك انت شنو باغي دير، ماشي تبقى غادي. عارف راسك شنو باغي دير، شكون كتفهم ديك الحاجه، ديك الساعة راه تقدر تبدا دير، وداك الشيء اللي كيبان لك في la Chine تقدر تبدا بشوية بشوية وتوصل ليه وتفوتو، حيت les Chinois راك عارف انت راه كلشي تيخدم تي produire. بالنسبة للشناوه ما عندهمش limite، شتي تقدر هادي راه تكون طرات لك، يعني في ال carrière ديالك انت في الشينوا ضروري كتلاقى بال business owners، Chinese business owners، و vraiment كيت intéressa بك انه يقدر هو يجيب فلوس ديالو بكلشي ديالو يدخل معاك للمغرب، غير انت عطية واحد فهمتيني، عطية واحد ال marché فين يحل ال franchise ديالو، ولا بلا ما نهضروا على les sociétés ديال ال civil engineering وداك الشيء ديال اللي كيبنيو دابا وداك الشيء، نهضروا غير على مثلا غيحل مثلا واحد Chinese restaurant هنا في المغرب، راه تقدر انت تكون هذاك ال gate ديالو في المغرب، فهمتي. هما اصلا حنا في المغرب، حنا مغاربة مشهورين عندهم في الشينوا، عارفين بزاف ديال الشناوه جاو المغرب وحلوا المشاريع ديالهم هنا وخدموا مزيان، فهمتيني. Donc انت براسك تقدر وتت proposa عليك. انا شحال من مرة كانت كت proposa عليا، غير باش ما ن dévier ش راسي ما كنتش كندخل في شي حاجه، mais كنقول انا مستقبلا غندير شي حاجة مع شي شينوي، حيت كيت proposa و عليا soit في العقار، soit في ال business يعني ديال l'importation، soit فهمتيني. زي ملي قلتي هاد القضيه، وراه الناس اللي يتفرجوا في هذا البودكاست راه يتفكروا مزيان. كاين واحد ال prof ديال ال marketing كاين في l'université فين قرينا، كان هو كيقول لك الا عندك idée وهذا وكي يقدر يمولك على ديك l'idée ودير معاك business ديالك وهو يعاونك، راه prof ديالك هذا، باقي انت يلاه باقي ما تخرجتيش، باقي ما gradué تي لا شي حاجه. حيت علاش؟ شي ال prof ديالك اللي تيقريك الا كنتي ناضي، حيت راك عارف ال système ديال البنكه في الدول الاخرين، الدول المتقدمة بحال الشينوا بحال الميريكان وهذه، راه ماشي بحالنا هنا. راه الكريدي اللي تيقدر ياخذ هو من الشينوا راه ماشي بحالنا هنا، وماشي بهذاك التعقيد اللي كتعرف حنا عندنا هنا، فهمتيني. هو راه يقدر يجي ياخذ كريدي 200 مليون، 300 مليون، وهو كاستاذ بعدا راه يقدر ياخذه باسهل حاجه، فهمتي. يقدر ي financer. اخويا السيم les taux ديالهم ماشي تاعهم، داكشي كتعاونوا في la production، داكشي علاش la Chine ديما تاش produire اخويا السيم. داكشي علاش كنقولوا كنعاودوا ديما للطلبه، هو انك قبل ما تمشي للشينوا غير ما تمشيش عوال ديك القضية ديال نمشي نطرخها، خصوصا كنتي باغي دير شي حاجه. الا كنتي بغيتي ت focus على الدبلوم ديالك وصافي، فراه ما كاينش مشكل، راه بحال مشيتي في اي دولة فهمتي، عادي غتاخذ الدبلوم ديالك رجع دير l'équivalence. ولكن الا كنتي بغيتي تقلب على opportunité، سير م préparer لهادشي، لانه كاينين هاد الفرص غير ما يجيوش عندك، bien sûr انت خاصك تقلب عليهم، voilà. صح خويا. Donc خويا سير. شفنا نقطة النهايه. دابا قبل ما توصل خديتي الماستر ديالك وجاوك les retours من عند les sociétés اللي غنهضروا عليهم اكثر، عاود لينا كيفاش جاتك بعد فكرة الشينوا، علاش مشيتي للشينوا، علاش ما اختارتيش شي دولة اخرى؟ واخا خويا. شكون اللي طيح لك هاد الفكره؟ شكون اللي قال لك ما تمشيش؟ شكون اللي قال لك سير ليها مزيان؟ مرحبا. شديت مور ما شديت la licence ديالي نيت في la fac د الرباط، شديت licence ديالها. انا كانت عندي فكرة من الاول ديال انني خصني نمشي l'Asie. علاش؟ l'Asie en général. en général. كتشوف، حيت انا ما كانش عندي ديك الفكرة خويا سيمو ديال انني نشد ماستر ونخدم به، مثلا ندفع، فهمتي، ندخل l'établissement public اللي هي حتى هي خدمة لي زوينة ومزيان، لازم يديرهم كاع en parallèle. حيت انا بالنسبة لي الا كنتي باغي تخدم في établissement public في المغرب، راه بنادم بحال l'Europe، بحال la Chine، كلشي بحال بحال. la Chine شنو هو ال point fort؟ علاش انا كنت باغي l'Asie؟ كنت باغي ناخذ ماستر ولكن ناخذ واحد l'expérience اللي انايا خلي الدراسة في ال personnel ديالي انايا. هذه الاولى. لا، هضره مهم، بلاتي نوقفوا في هذه النقطه. عندك تنسى النقطة اللي غتكمل عليها، هي فاش تكون غادي تقرا en général برا المغرب وبالضبط الشينوا، واعتبر انك راه ماشي غادي تمشي باش تقرا، راك خاص راه غتمشي تشري واحد l'expérience. راه ماشي غادي تمشي تخلص المدرسة وتمشي، راك غادي تشري واحد l'expérience اللي غادي تعاود لولادك شي حاجة اللي عشتيها اللي ما غاتعيشهاش لا بقيتي في المغرب ولا قريتي حدا والديك، سواء كنتي في فرنسا، سواء كنتي في اي دوله، راه ما غاديش دوز داكشي اللي دوزو بالضبط بعدا في الشينوا. وخاصك تمشي عارف انه راك ما خلصتيش داك الدبلوم، راه خلصتي l'expérience اللي غتاخذ، ديك العيشة اللي غتعيش تما، فهمتي، غتعيش شي حوايج اللي في شكل غتعيشهم غير انت، فهمتي. كاينه. كمل اخي ياسر. خويا السيمو، هذه اول نقطة قلت لك علاش، حيت انا كنت باغي ان شاء الله مور زعما من سالي قرايتي وهذا، ديك القراية غتنفعني انا شنو نولي نعرف ال domaine، حيت كانت عزيزه عليا la finance وال business. ولكن اخويا السيمو، l'Asie باش تعجبك، فهمتي، l'expérience اللي تقدر تاخذ فيها، حيت الخدام اللي تقدر تلقى تما، فهمتي، les contacts les Chinois اللي كاينين تما، تقدر تمشي des usines. بحال دابا انت اخويا السيمو مثلا مولوع ب l'informatique مثلا، راه تكون عندك عطله تقدر تمشي احسن بلايص ديال l'informatique اللي كاينين في شنزان. المهم مشيت انت غتمشي تشوف l'électronique، غتاخذ des fournisseurs، des contacts، غتعلم واحد la langue اللي غينفعك داكشي ملي تدخل المغرب، تقدر تبدا business ديالك بواحد الطريقة اللي بحال تحرق المراحل على واحد اخر اللي ما كانش في la Chine. باش تكونوا صريحين، ما هاد l'opportunité اللي في la Chine اخويا السيمو بالنسبة ليا ما كايناش في l'Europe، ما كاينه في حتى شي بلاصة اخرى، حيت اصلا حتى دوك البلدان الاخرين راه كي importer يو من la Chine. importer يو من la Chine قليل زعما شي مواد اللي تيكونوا في الدول الاخرى بحال الهند، بحال هادي، فهمتي. كاين، لا، كي importer يو ناس من l'Europe، ولكن كنقول لك الا جيتي تشوف الام. درتي الاحصاء اخويا السيمو، bien sûr الشين. واللي غتعلم فيها بزاف وتقدر تبدا كما قلت لك. في نرجعوا لل point الاولاني، ماشي تقول مثلا راه خصني ناخذ راس المال كبير باش نبدا ولا فهمتي، غيكون عندك بزاف ديال السلاح. شنو هو؟ هو انك كتعرف البلاد، الثقافه، حيت اول حاجة في la Chine باش تقرا ال semestre الاول اخويا السيمو كتقرا غير الثقافه، voilà. culture. Chinese culture. ال culture ديال هذا، وكتقرا ال Chinese، فهمتي اخويا السيمو، وكتكون عندك واحد الاحتكاك مع الناس، مع ال culture اللي كتقرا، مع les contacts اللي كتلاقى معاهم، حيت راك عارف انت مريت، انت كنتي تما، شنو هو مع المغاربه، راك عارف، تيبغي هو يهضر معاك هذا وانت كتربح منه بزاف اخويا السيمو. ce qui fait ملي كتمشي وكتشد ديك ال culture ديالهم، كتمشي كدور la Chine، ما يمكنش اخويا السيمو ترجع للمغرب ما عندك لا les contacts، ما الا بغيتي تبدا business ديالك تيبان لك كلشي عندك sur table. Par contre الناس اللي كيكونوا مثلا ما كاينينش في la Chine راه خصو بزاف. كيضرب، شوف. حتى هو ممكن، ولكن انت بحال كتحرق واحد المراحل اخويا. ندوي واقع اخي ياسر، هي راه كما قلتي ممكن، ولكن تقطع مراحل. راه كنقولها وكنعاودها، زعما انا كون بقيت في المغرب ما كنتش نكون هو انا اللي كاين دابا. كون بقيت في المغرب كنت نقطع كما قلتي، عرفتي، اشواط اشواط، خاصني نضرب سنوات باش نوصل كيما واحد 10%، فهمتي، حيت vraiment كت essayer بزاف. ماشي حيتاش المغرب ما فيهش les opportunités ولا هادي، راه شوف القانون ديال العالم، هذيك البلاصة اللي تزاديتي فيها خص ت quitter ها واحد الوقت. Surtout في la jeunesse ديالك، واخا كتبان فكرة سلبية ولكن هي راه ايجابية بزاف، زعما كتبدل بزاف. قطعتك، بنادم ما يصحابش لان les Marocains، زعما المغاربه، حنا بوحدنا اللي كيكون مثلا بغيتي ندير business غنت intéresser ب la Chine. خص الناس يعرفوا منين بدينا اخويا السيمو الخدمة مع ال business اللي بدينا، انت اللي كاع راك عارف كلشي، راه كتلقى les Européens، les Amériques latines، ملي كيبغي يبدا business ديالو، ملي كيكون باغي يدخل business صح، راه كيقصد la Chine. شوف، الا مشيتي لهذوك les hôtels بالضبط، ما عرفتش علاش بالضبط ديال 600 RMB الليله، كيكونوا ب 600 RMB الليله، هي واحد 900 درهم الليله. الا مشيتي لهاد les hôtels اللي كاينين في شانغهاي، في بكين ولا في شنزن، غادي تلاقى اغلبية غير les entrepreneurs. عرفتي تشوف الدول ديالهم غتلقى بعدا السوريين تبارك الله، الجزائريين، اليمنيين. اليمنيين. كتلقى حتى سميتو كما قلتي كنت مشيت لواحد l'usine ديال، مشيت لواحد l'usine، لا الروس هذوك ما نهضروش عليهم، روسيا راه بحال الشينوا قلتي. كنت مشيت لواحد l'usine ديال les machines ديال هذاك الشيء ديال ال musculation. عرفتي اش كنلقى؟ واحد ال brand راه انت تكون كتريني بها، وقيلا واش Matrix ولا شي brand كبيرة ديال les machines. تلاقيت مولا طالع معايا في l'ascenseur، وانا كان معايا واحد Chinese supplier وداك الشيء، كنهضر انا وياه، قال لي واش ما عرفتيش هذا اللي قدامنا؟ قلت ليه شكون؟ اش تشوفوا بعدا كاع ما تقول هذا شي. هما شنو ما قال لي هذا هو مول ال brand فلان فلانيه معروفه. قال لي هذه بعدا قال لي في استراليا كامل، les salles sport في استراليا كامل كيستعملوها. تيجي للشينوا باش يتقدم، فهمتي؟ لا راه شنو كنقول لك اخويا السيم، وهذيك تلاقي معاه تهضر معاه، ال contact ديالو يبقى عندك، فهمتيني؟ راه شي حاجة اللي كبيره. خويا السيم، راه كان عندها contact دابا مع des sociétés في la France، في l'Europe، وهذا في هذا راه كتلقاهم هما تيهضروا معاك اخويا السيمو. علاش؟ هما محتاجينك. محتاجينك باش تعاونهم في ال business ديالهم مع la Chine. راه هما في l'Europe اخويا السيمو. واش ما يصحابش البنادم ان راه المغرب تيقول المغرب راه ما يمكنش نصار، راه ممكن، ولكن راه حتى les Européens اللي كيبانوا للناس زعما راه هذوك الناس متقدمين، راه حتى هما كيقصدوا la Chine اخويا السيمو الا بغاو يديروا شي business مزيان بعقلو. حيت low cost في la Chine. دابا هما نفس الحاجة تيشريوها في مثلا في المانيا ولا في فرنسا تتصنع، ولكن تتكون غالية بزاف. متفق معاك اخي السيمو. بنادم خصو يفهم واحد القضيه، خصو يبدل الفكرة ديال انه تصنع low cost، زعما راه la Chine كي produit سوا داكشي اللي عيان. راه على حسب انت شنو كت cibler. ملي كتعيش في الشينوا كتعرف دوك les produits بعدا اللي تي consommer يو هما، ماشي شينوا هادو، هما راه شينوا ولكن زعما ماشي low quality. نقولوا كاع نهضروا في les marques وداك الشيء اخويا السيمو، ولكن كلهم تيتصنعوا في الشينوا. ها انت هذه اول حاجه. وثاني حاجة اخويا السيمو، نقدر نقول لك حنا في المغرب كندخلوش les products les vrais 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 vraiment chinois. ولكن علاش؟ حيت حنا كنختاروا. ها كتختار انت la cible اللي انت كت cibler. Voilà. دابا انت م cibler واحد la cible اخويا السيمو ديال low cost مثلا، ديال واحد ال product، فهمتي اخويا السيمو؟ ما كتعنيش ان la Chine فيها هذاك ال low cost، هذاك les products ديال داك ال low cost، فهمتي اخويا السيمو؟ ولكن شكون اللي كيدير هادشي؟ الجماله ديال كازا. شنو كيجي كيطلب لهذاك، مثلا انت غتكلف ليه ب transport، تيقول ليه جيب لي اقل حاجه، السبرديله بغيتها تكون ب 20 درهم، 15 درهم. علاش اخويا السيمو؟ الصنداله تكون ب 10 دراهم، ما تيهمنيش. كاينين جمال اخويا السيمو اللي كياخذوا. Bien sûr. حيت هذا عاوتاني عنده واحد، كيما رجعوا لل point، عنده cible ديالو. عنده واحد la cible ديالو اللي غتعطيوها. دوك الناس باغيين واحد السلعة اللي مهم عادية ولكن بواحد الثمن اللي قليل، على ود فهمتي ال budget ديال الناس اللي م cibler هو كيجيب لي. ولكن كاين جمال اخر اخويا تيناقش معاك. Bien sûr. انا بغيت تكون هكا، تكون هاد ال qualité، تكون هاد ال qualité، فهمتي اخويا السيمو؟ حيت دابا حتى ال supplier Chinese supplier ما عندوش مشكل يعطيك اش من ما بغيتي ال qualité، اش من ما الثمن اللي بغيتي، كاع ما يقول لك. اللي ما عرفتش اخي السيمو، راه كاينين هنا الناس اللي كيبيعوا مثلا مثال في الحوايج، كتلقى مثلا واحد l'ensemble اخويا السيمو داير مثلا 120 درهم، 200 درهم. شنو كتوقع انت؟ كيكون مثلا تيقول لك لا راه ديال راه مصاب في الشينوا ولا لا، راه كاينين واحد اخرين اخويا السيمو كيبيعوا des products chinois. يلا كنا كنهضروا عليه على الصباح، كتلقى تيبيع survêt مثلا ب 750، 850، كنخدموا عليهم ملي حيت حنا اخويا السيمو داك تنخدموا low cost، وتا الناس اللي باغيين يخدموا بواحد ال budget طالع. غير هو حنا فهمتي الناس اللي كيبغيو يخدموا فهمتي product مزيان على حقه وطريقه، فهمتي qualité مزيانه، كتخدم كتلقى مثلا survêt تتباع في المغرب ب 750، 800، هذاك ال prix علاش؟ راه حتى هو راه جاي من la Chine. بنادم تيعرف غير داك ال low cost ديال داك ال product تاعي، لا راه حتى هذوك جايين من la Chine، باش فهمتي اخي السيمو؟ على حسب la cible كما كنقول. Voilà، حيت حنا شنو زعما في الشينوا consommer ينا الحوايج ديالهم والسبرديلات ديالهم، راه غير سبرديله ب 150 درهم في الشينوا، عرفتي كي دايرة السبرديله؟ خلي حيت كيتباعوا حتى في الشينوا، كاين هذوك تقدر تشري دوك ال low cost، low quality. انت شنو بغيتي اخويا؟ تشري سبرديله ب 10 كواي، 20 كواي، ولكن في نفس الوقت غير تزيدي واحد شوية عرفتي توصل ل 150 كواي، سبرديله 150 كواي. والله خير نسى تقطع عليك ولا تنسى الريحة هذاك الشيء. هذيك 10 كواي، 20 كواي اللي هضرتي عليها السيمو هي اللي كي importer يو الاغلبية ديال الجمال. Exactly، voilà. فهمتي كيفاش كيجيبوا ديك السلعه؟ كيجيبوا فوق منا شويه، ماشي كيجيبوا حيت كاينه ديك الحفه كاينه فوق منا شوية هي اللي كتجينا للمغرب. كاينين اخويا، لا خاي السيمو خصك تفهم واحد القضيه، كاين الجمال راه انواع، كاين اللي كياخذ ديك اللي عيانه ياك، كاين اللي كياخذ العيان، وكاين اللي كياخذ الواعر. كل واحد، حيت كل واحد، كل جمل عنده la cible ديالو. ديالو، ال client ديالو. ما انا مثلا نعطيك مثلا النهار الاول ولفت لك اخويا السيمو كنجيب داك ال low cost، صافي الناس عارفيني انا كنجيب واحد السلعة بواحد الثمن مثلا 100 درهم كنبيع، ما يمكنش نجي عندك لاغد لي نقول لك راه غنبيع لك 300 ولا 400 ولا 700 ولا 1000 درهم. وانا مولف صافي خديت عليك واحد l'image، فهمتي اخويا السيم؟ كاينين الجمال اللي كيجيبوا des products بداك الشيء طالع اخويا السيم. Ouais، bien sûr، حتى المغرب اخي فيه الناس عندهم الفلوس والله. المغرب الناس فهمتي كيبغيو يشريو، فهمتي تي consommer، واش فهمتي اخويا السيم؟ انا مؤخرا تحولت من الرباط لكازا، عاد عرفت باللي راه المغرب في الناس عندهم فلوس بزاف. فهمتيني؟ ماشي شو بزاف وعندهم فلوس، ماشي غير هذيك، لا كاين بنادم تبارك الله. عرفتي شفت شي حوايج في كازا اللي زعما فهمتيني تصدمت. لا طلع اخي السيم. وقبل ما تمشي للشينوا واش كاين شي واحد زعما كيعارضك؟ حيت حنا بعدا كنا فاش كنا غاديين للشينوا حنا كنا كنسمعوا ديك ها كياكلوا الجران، اش غدير تما، واش انت مسطي، واش غادي للشينوا؟ Surtout حنا بعدا راه مشينا في ديك الوقيته اللي باقي الشينوا ماشي هاد ال tendance ديال دابا عادي ولات كاع. عرفتي شنو هي غتمشي للشينوا بحال قلتي في واحد الوقت شي واحد يمشي لفرنسا يقرا، فهمتي؟ Stylé دابا كاع. شحال هادي راك كنتي تتبان بحال مسطي غادي تمشي للشينوا. انا صراحة كخي السيم مزيان ملي هذا ال point هذا. دابا انا باش مشيت في الاول للشينوا كنت نسمع الدراري صحابي طا عرفت تاكل الجران تاكل الحناش، وحتى فيديو ما كاينش بعدا باش تشوف شنو عايشين تما المغاربة في الشينوا. مشيت نقدر نقول لك الزهر، انا المدينة اللي مشيت لها خويا السيمو كانوا فيها المسلمين، كان عندنا كاع تشونلو سميتو تشونلو، واحد الشارع Muslim Street تما، فهمتي، فيه مسلمين. حيت دابا ال partie الجاية اللي غنسولك ان شاء الله فاش يلاه مشيتي للشينوا، بغيت نعرف غير واش كان شي واحد زعما against هاد ال idea في عائلتك وصحابك وداكشي؟ هي هما تيقولوا شنو واش كاينه الماكلة تما، واش تقدر تاكل، واش تبقى بالجوع، واش فهمتي اخويا السيمو؟ هادشي اللي كان التخوف ديالهم، التخوف ديالهم ياك ما تمشي لتما غتبقى بالجوع، ما تقدرش تاكل الماكلة ديالهم، واش ما تلقاش الماكلة حلال، واش ديك الماكلة ما تقدرش تاكلها تبقى بالجوع. هادو هما الافكار اللي كيبداو يدوروا لهم. صح، تيهضروا على الماكلة صراحة vrai. الماكلة حيت علاش؟ حيت الماكلة هي اللي تتبان شوية. كيبيعوا لينا ان الماكلة ديال la Chine راه ما تقدرش تاكلها، ولا كياكلوا الجران، ولا ما داكشي ديال. عرفتي الوالد ديالي كان مشى معايا الشينوا، عرفتي داك ال hot pot عجبو. ما يمكنش. عرفتي دابا رجع للمغرب هو بغا يعاود ياكلو، قال لي ما كرهتش نعاود ناكلو. By the way ياسين، تبارك الله كما قلت لكم في الاول الفيديو هو انه قرا في الشينوا وخدا ماستر ديالو في ال MBA في ال accounting. Donc دابا اخي ياسين بغيتك تقول لنا بالضبط يلاه وصلتي للشينوا، شنو هي بعدا اخر حاجة سلمتي على الدار، اي اخر حاجة دارت بيناتكم؟ واش الوالد ديالك ولا الوالدة ديالك، الوالد ديالك الله يرحمه، واش الوالدة ديالك قالت لك شي كلمة اللي بقيتي عاقل عليها مده ديك الرحلة كاملة اللي كنتي في الشينوا؟ وعاودي عليا فاش يلاه دخلتي الشينوا كيفاش تلقيتي، واش كليتي، بقيتي بالجوع، لقيتي شي واحد يتلقى ليك؟ عاودي القصة كاملة. مزيان اخويا السيمو، كنقول لك اخويا السيمو كنت فرحان انني غنمشي la Chine في الاول باش خرجت لي الفيزا وغنمشي فرحان، ولكن البلاصة فين تخربقات ليا الحياة ديك الساعة في ديك اليومين الاخرى، فهمتي، كتشوف راسك انك غتمشي غتخلي الدار، كتولي كاع تفكر انك ما تمشيش. واه المهم انا عاد نسولك هذاك السؤال ديال واش جاتك باش ترجع. انا جاي سير سير جايك الهضرة في السيمو. صافي كتلاقى مع دوك صحابك، تيوليو بانوك صحابك اللي مولف، تيوليو بانوك في واحد الحنين fois trois fois quatre، والديك تيوليو بانوك في واحد الحنين واحد اخر. النهار الاخر اخويا السيمو تتكون حتى هي صعيبة، حتى هي تخلصك الفرحة مع الخلعة. في اخبارك هذيك الليلة الاخرى كتجيك هذيك لا ما كتنعش، كتجيك ديك الخلعة ديال كون ما مشيتش، كون ما درتهاش. تيولي يدور لك في راسك كتقول انا ما غاديش لفرنسا، انا غادي. الغريزة كتخدم صافي. صافي، حيت هذا هما les points faibles اخويا اللي شوية صعاب في la Chine، هو البعد. بعيد. هذا هو البعد، البعد اخويا السيمو كيبان point faible، mais راه point très fort. من بعد كتفهم علاش حاجة راه مزيانه. فهمتي واحد la limite علاش تبان لك صعيب اخويا السيمو، هي في ديك تنقول لك في ذاك النهار الاخر كتقول ناري دابا غنمشي حتى la Chine، حيت اي حاجة كيولي ديك الساعة مدوبلاك اخويا السيمو. النهار اللي كتبغي تمشي اخويا السيمو كيمشيو معاك والديك المطار، اصعب لحظة هي ملي كتسلم عليهم وكتدخل، حيت يمكنش اول مرة بعدا، ديك اول مرة هي اللي كتكون بعدا يمكنش يدخلوا معاك اخويا السيمو، تجبان لك امك ولا باك ولا خوك تيبكي ولا هذا، وانت انت كتحاول تشد، فهمتيني؟ هذيك الصعيبه اخويا السيمو. انا بكيت، كانت هذيك اخر بكيه ديالي قبل ما نخرج للشينوا الوقيله اليومين هذا، هذيك هي بقات اخر عندي. شدتني البكيه حيت الوالدة بكات ديك الساعة. Voilà. اما انا حاولت قلت ما غنقشو. انا فهمتي كتحس بديك شي حاجة جديدة في حياتك، كتسلم على الدار، ولكن ملي كتشوف امك بكات ولا باك ولا خوك تتاثر automatiquement. ولكن صراحة شي une fois كتدخل صافي كتولي خصك دير check-in وهذا صافي. والله خايله شوف la chimie ديال ذاتك كتبدل صافي. بصح نهار قبل دي هادي معروف اخويا السيمو، اكثر لك شي اول مرة اصلا غتخرج. عرفتيني اخويا، اول مرة غتخرج وغتمشي direct la Chine. حيت علاش؟ راه صعيب اخويا السيمو. راه la Chine كتخلع، راه باش تعرف راه idée كتخلع la Chine، ماشي فكرة زعما ديال غادي نمشي وقيلا شي ماليزيا ما تخلعكش بعدا بحال الشينو. لا لا لا. ولكن la Chine كتبان لك بحال هاد ماشي كوكب اخر. صعيب. ونقول لك اخويا السيمو، هادو هما صراحة الصعوبات اللي لقيت، ولكن ملي كتوصل. قول لي منين وصلتي، شنو لقيتي، دويتي معاهم في المطار، شنو لقيتي شي واحد كيتسناك؟ مزيان اخي السيمو. اول حاجة، حنا باش مشينا ما مشيتش انا ديك الساعة بوحدي، مشاو معايا واحد، مشينا واحد المغاربة اللي الله يعمرها دار، فهمتيني؟ صراحة كانوا الناس الله يعمرها دار، باش ما نكذبوش اخويا السيمو. مشينا groupe، ملي وصلنا كان معنا واحد السيد، وهذا وصلونا la Chine، وصلنا لبيكين، مورا داونا لل port. الحاجة اللي كانت عاوتاني زوينة تما، ملي بديت نشوف الفرق. ملي وصلت تخربق ليا الجو، كنقول فين انا؟ عرفتي ديك فين انا اخويا السيمو، انت ما عارفش راسك شنو دير، تيولي بان لك بنادم غادي كتوصل بحال ما كتيقش، تيولي بان لك بنادم خور. حيت دابا خويا السيمو، بنادم باش يفهم انه فرنسا ولا الطاليان ولا اي بلاد اخرى، كيولي تيبان لك بنادم تتشوف، تيبان لك واحد ال culture ماشي هي ماشي جديدة عليك بزاف. ملي تمشي la Chine اخويا السيمو، كتبان لك حياة اخرى، كلشي مبدل، لا في ال paiement ولا في الناس كيفاش عايشين، فهمتي؟ كلشي مبدل اخويا السيمو، كتحس براسك بحال يلا غادي تعيش، فهمتي؟ حياة اخرى. بحال يلا تزاديتي. هذا هو. voilà، بحال يلا تزاديتي، فهمتي اخويا السيمو. نقطة زوينة هذه في اخبارك، عرفتي علاش؟ حيت شي هاد الفكرة هادي ديال يلاه تزاديتي عطاتني بزاف الفرص. عرفتي علاش؟ حيت كنت قبل ما نمشي للشينوا كنت فشلت بزاف، عرفتي لدرجة ديك بقوة ما كنفشل ولات فين ما كنبدا شي حاجة بحال كنعرف راسي غنفشل، فهمتي؟ ولكن ملي مشيت للشينوا بحال اول مرة غتمسح لي ديك الفكرة ديال صافي راك غتفشل، فهمتي؟ اول مرة كتمسح ليا، وتخيل معايا بقى ديك الفكرة تمسحات، كلشي مشى مزيان. اخبارك؟ فهمت. قلت لك الصعوبات اخويا السيمو اللي كانوا ديك الساعة باش يلاه وصلنا. بعد اول حاجة كانت اللي زوينه، كانوا عطاونا السكن، عطاونا السكن لمدة تقريبا واحد 20 jours حتى 25. علاش؟ كتختار زعما واش بغيتي dorm ولا تسكن على برا. حيت normalement الشينوا تقريبا اغلبية كيعطيو السكن ديال الجامعة. لا، حيت كاينين الناس اللي ما كيبغيوش يديروا السكن ديال الجامعه، منهم انا خويا السيمو. انا الناس ماشي زعما. انت كنتي عاوتاني ماستر. لا، الا كنتي bachelor خاصك دوز واحد العوايد ضروري، عرفتي علاش؟ حيت فيه شي حوايج خاصك. متفق معاك. لا اخي السيمو، انا بالنسبة لي بنادم يدوز واحد 6 mois بعدا ولا واحد semestre، voilà. على الاقل. اصلا ماشي allowed زعما باش تخرج تكري زعما غير هكاك، surtout في العام الاول. لا، على حساب. على حساب l'université. على حساب. لا، خلي الماستر، كنهضر على الاغلبية يكون bachelor، راه ماشي allowed انك تخرج تكري من العام الاول. الا كانت allowed تتكون على حساب l'université عامره. عاوتاني اخويا. Voilà. L'université كاين اللي ما تخليهش، كاين اللي فهمتي. Surtout الا كانت في شي مدينة ماشي كبيره. ما تيخليوش. علاش؟ تيقول لك الا جاو البوليس، حيت كيجيو تشيكيو الدار وداك الشيء، غادي خصهم يكومونيكيو معاك، يسولوك كذا، خاصك تكون كتهضر بالشينويه على الاقل. اخي السيمو هادي وقعت لي. لا، دابا انا باش مشيت عطاونا ديك 20 jours، 25 jours تفكر فيها، وديك ال dorm كان قريب l'université، فهمتي كيفاش؟ كتجينا ساهله، كتفيق كتمشي تقرا كترجع. حيت انا قريت ال semestre الاول à distance اخي السيمو، وانا بديت من ال semestre الثاني القرايه، donc جيت لقيتهم بدا كاينه القرايه، بديت تنمشي وتنجي. وصراحة كان عندنا واحد ال groupe ديال المغاربة اللي ما عمرك. لا، نتوما احسن génération السومه نتوما، باش واحد من تما والعام اللي موراكم شوية صافي. فهمتي اخي السيمو؟ صافي كان داكشي مزيان. الصعوبيه اخويا السيمو هي ديك الليلة الاولى، كتفيق خصك تاكل، شنو كتلقى؟ كتولي تاكل الماكلة اللي جبتي معاك. كتبدا بالطون. كتبدا داك الطون، المهم اي حاجة جبتي معاك كتاكل داكشي اللي جبتي معاك اخي السيمو. علاش؟ حيت تخرج كتصادم بواحد الواقع، كتلقى داكشي مكتوب بالشينويه، ما كتعرفش كيفاش تهضر معاهم، كيفاش تخلص، كلشي. Certes هما الشينوا كان داير معنا مزيان. الصفوف. الصفوف. تيسد الجو. الصفوف راه ما يمكنش. كنت ضعفيت انا في الايام الاولى. انا راه ضعفيت الايامات الاولين وغلاضيت عاوتاني. من موراها كتغلاض، ضروري كيغلطك الروس. اخي السيمو، في الاول كتولي تاكلي الماكلة ديالك معاك صعب. كتسالي لك كتخرج للواقع. كتخرج للواقع، كيبان لك من تياكل، كتقول هذا اش كياكل اصلا، ما كتعرفوش اش كياكل، فهمتي؟ كتبدل عليك الحياه، واش فهمتي اخويا السيمو؟ هذه الصعوبيه الاولانية اخويا. عاد تجي ديك ديال السكن، سكنتي في الجامعه، وعادي، انا غلط درتو، ما سكنتش في الاول في l'université. مزيان تسكن في الاول في l'université باش فهمتي تولف. انا كانت في داك الحماس، يا خصني نسكن على برا، نخرج نكتشف في هذا العالم هذا. مشيت اخويا السيمو كريت. باش تكري بعدا. خصك تلقى agent وتقلب عليهم وتهضر Chinese وانت ما كتعرفش شنو هي Chinese. تهضر معايا بالاشارات. عاد WeChat l'anglais، حيت انت راك عارف كاين WeChat تيترجم بوحدو Chinese، Chinese l'anglais، l'anglais Chinese. هذا. وتقدر دير اي لغه، راه دير حتى ال français غادي يترجم ليه. العذاب، المهم العذاب، كتبقى انت وياه اليوم غدا تلقى الكرا. ملي لقيت الكرا خويا السيمو، حيت الا لقيتي الكرا ف la Chine خصك تمشي دير registration عند البوليس. عند البوليس. انا جاو انا عندي ما للدار. درتهاش. حتى انت جاو عندك للدار؟ ما درتهاش، انا ناعس تنسمع الدقان اخي السيمو. تيجيو ثلاثه؟ جاو ثلاثه. ياك؟ جاو ثلاثه والدقان اخي السيمو، الدقان. انا ناعس والسبت اخي السيمو الصباح، عرفتي حليت لهم الباب، تيبان لي تخي معايا. ما كتعرف باش تبليتي. عرفتي البوليس واقفين قدامك اخي. ما كتعرف اش دير. الناس اللي كانوا معايا في l'université راه عاقلين عليها مزيان، عرفتي، ولكن كتشوف فيهم تي الله فايق بالناس وتيهضر معاك بال Chinese وهما راك عارف تيهضروا ديك strict بحال. strict، لا كيديروا خدمتهم. المشكلة ما كتعرفوش اش كيقول. بقيت تنشوف فيه. راه هادشي علاش ما كيسمحوش للطلبة يخرجوا يكريو على برا، حيت هادشي علاش. à part هادي شي، à part هادي دابا انت غير كنتي ما درتيش registration، à part هادي كيكون check، كيكون واحد الوقيته ديال check، كيدخل خاصو يشوف الدار وداك الشيء. فهمتي؟ لا راه كيديروا. خاصو يسولك، تيعرفك واش انت، فهمتيني، المهم تيبغي يعرفوا فين نتايا، فين كنتي، المهم الحوايج. خاصو ي communiquer معاك، فهمتي. ال advisor ديال l'université صيفطات لي message، قالت لي: ياسر، واش ما درتيش registration؟ قلت لها انا ما فاهمش شنو هي ديك. قلت ال contrat ديال الكرا. قلت لها راه جاو عندي البوليس، قلت لها راه البوليس، قلت لها راه جاو عندي نيت للدار. قلت لها عافاك عطيتها التليفون، عرفتي باش تعطيه التليفون باش يشرح لك معاك كي غادي تقولها ليه، درت يديك هكا بالاشارات، خدا التليفون، هضرات معاه، بدا تيضحك معاك. لا ولكن تيسلكوك. لا تيسلك. حيت انا طحت في نفس ال plan، تيهضر معاك، تيعاملك ماشي كواحد، تيعاملك vrai كواحد اجنبي ما عارفش. واصلا هذاك ملي كيجيو عندك راه ماشي صافي وصلتي للاخر، حيت كاين واحد la date اللي فتيها تتولي تخلص. كتولي تخلص وغيولي عندك واحد ال warning، mais انت ديك ال visite غير باش يعلموك باش انك حيت اخي السيمو باش تفهم راه ماشي في السكن، شنو هو هادشي اللي مزيان القانون عندهم، بحال دابا الطريق، نعطيك مثال، انت غادي في الطريق مثلا شي قانون خالفتيه. ما درتيش ال casque، ركبتو جوج في كتقول انا اول مرة جيت la Chine هذا. والله الا ما كيدوي معاك. والله ما يهضر معاك، تيقول فهمتي تيسلك لك. والله الا كنا كنحشمو. كيهضر معاك. وكنا كنحشمو، كنا في سانيا كنركب انا والدري صاحبي في موطور مثلا وما تنديروش ال casque، فهمتي، ولا دار شي واحد تيديرو الاخر لا، تيوقفنا، تيبني تيقول تيشوفنا اجانب وتيطلقنا وسط بنادم كيكونوا شادين ومراتهم ما عندهم الفوريان تيديوهم الماطر وداكشي، تيطلقك انت وسطهم، عرفتي كتجيك بحال بشكل. راه هادشي كتقول لبنادم تحس بواحد القيمه. alors شوف، راه هادشي هذا اللي كتقول راه في الميطرو اخويا السيمو، صراحة كنت كنسلت فيه في الاول، حيت اسهل سلته في الشينوي تسلت في الميطرو. كيتشيكي. وتخيل معايا كنت كنسلت اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، واحد الوقيته ملي ولفت la Chine بعدا خويا السيمو ما بقاش كيجيني راسي نسلت صافي. حيت تجيك حشومه. تتحشم. ما كتبقاش تقطع الضو اللي ما كانش خضار. علاش؟ هذيك تما بحال قلتي، بحال بدات تدخل معاك الثقافة بلا ما تحس، حيت ماشي شي فرضوها عليك اخي السيمو. ما كاين. شوف، انا نعطيكم واحد اللعيبة خصكم تعرفوها، فاش تكونوا غتمشيو للشينوا كدير لك واحد القالب الشينوا خايب، ما عمرها كتراقبك. تخي مع الشينوا واش كدير لك؟ بغيتي تغلط غلط، ما عندكش permis سوق الطوموبيل بلا permis، ما كاينش barrage غيوقفك، ما كاين، لا ما كاينش barrage يوقفك يتشيكي لك ال permis ولا دي. ولكن تمشي دير شي accident ويتشيكيو مثلا، حيت ملي كدير accident اول حاجة خويا ال permis ديالك عافاك، هي اول حاجه، عاد كيشوفوا ال insurance، كيشوفوا داك. ولكن الا ما عندكش ال permis، تخيل انت كتسوق بلا permis، وتخيل معايا تبقى تسوق عام، عامين، 3 سنين، ما كاينش اللي يعرفك واش كتسوق ولا ما كتسوقش بلا permis. نهار اللي دير شي نهار غادي دير شي غلط، ماشي هادشي غيصرفوا لك داكشي اللي ما عمرك شتيه، فهمتي، يعني ديك الساعة تولي فهمتيني غدوز سوا الحبس ديالك وكذا. هنا فين كتعرف الشينوا وما تجبدك في والو وما تشيكيكش، واخا تشوف دوك الكاميرات عمرها تقلبك حتى كتغلط، كتخليك هي حتى كتغلط. راه هذا هو المشكل. انا اول مره، اسمح لي، اول مرة غادي تشيكيو لي ال permis ديالي، حتى النهار وقع لي واحد المشكل مع واحد السيد، مشينا للبوليس ويقول لي ال permis ديالك اول حاجه. كنضرب لي الطوموبيل، مشينا عند البوليس، اول حاجة قال لي ال permis ديالك. ولكن ما عمر شي barrage وقفني، ما عمر. وهذه كنت كندير واحد الغلط، راه كنت كنسوق انا ديك الساعة موتور بلا permis. ولكن ما في الاول كتبان لك كلشي كان كيدير هذا الغلط هذا خيسي. راه شي بغا نحذر بنادم. علاش؟ الحمد لله من حسن الحظ عمرني طرات لي شي مشكل ولا عمرني درت شي accident. وتخيل معايا النهار اللي غادي ندير فيه ال permis، بحال مثلا اليوم غندير ال permis، غدا يوقع لي داك المشكل مع داك السيد، وملي مشيت للبوليس ما على باليش راه غيقلبوا لي ال permis. تنقول شنو علاقة ال permis بهادي؟ وغير حيتاش انا كنت في الطوموبيل قال لي ال permis ديالك في الكاميرا، شافني في الطوموبيل قال لي ال permis ديالك، يلا درتو انا يومين قبل منها. فهمتك. لا لا، راه هذا هو المشكل. خص بنادم يرد البال من الاول اخي السيمو اش كيدير صراحة. وعرفتي منين قلبت ديك الساعة الا ما عندكش ال permis مثلا، هذه راه بزاف دابا لا، الدراري ما كيسوقوا شوف، بلا permis باش شوف. نقولوا لهم هذا ال message هذا في الشينوا، بزاف ديال الدراري كيسوقوا بلا permis في الشينوا. راه الا قستي شي واحد هذا ما قتلتيهش، غير قستيه دابا، حيت هادشي تيوقع، تكون غادي شي واحد قاطع ال chantier ولا هادي قستيه، اول حاجة عندك عامين د الحبس. الا كتسوق بلا permis عندك عامين ديال الحبس. الا مشيتي نفترض ضربتي شي واحد وقعت ليه شي مشكل، شي افه، تهرس كذا هادي، راه كتهضر على واحد 10 سنين ديال الحبس. اما ما نهضروش على زعما قتلتيه وداك الشيء، حيت الا قتلتيه راه ديك الساعة وصلتي لحاجة اخرى، فهمتي؟ حيت وهذا الشيء وارد. دابا خلي قتلتي شي واحد، انت غادي تخيل معايا في بلا l'autoroute، في l'autoroute راه الكسيد راه فيهم يا اما الموت يا اما كوما واحد المده، يعني الا غلطتي، حيت ما يمكنش ما تغلطش، ما عمرك كتقيس شي واحد ما يمكنش. تما غادي تمشي فيها، فهمتيني؟ انت اصلا عرفت شنو ما تيكون داك الزحام واحد السوقان بعدا باش تفهم القانون ديال السوقان ديالهم راه voilà. مشكل. voilà، هادي باش يعرف بنادم، حيت انا نهار عرفتها عرفتي ركابي يبردوا عليا، كذبش عليك. داكشي علاش شنو حيت هما عارفينها من الاول، تيبان لك ما كاينش شي واحد تيخاف. لا ما هما عارفين، هما اصلا تيخافوا. ال système ديال الشينوا كيفاش عايشين هما، كيفاش ترباو، ماشي ديك غنحضيك وغنراقبك، لا غنخليك انت حر، ولكن نهار تغلط انا غنحاسبك على شي حاجة. دابا صراحة هما داكشي اللي كنتي كدير. دابا هاد اللعيبة كنبقى نفكر فيها ديما، علاش ما يديروش لنا العقوبة تكون كبيرة بلا ما يبقاو يديروا لنا ديك الرقابة بزاف؟ علاش؟ حيت ملي تكون ديك العقوبة كبيرة، مثلا انا عارف مثلا الا تشديت بلا permis غادي نخلص 2000 درهم، ولكن الا كنت عارف راسي غادي نتشد بلا permis عندي فيها واحد عامين د الحبس، واش غادي نسوق بلا permis؟ ولكن ما يمكنش اخي السيمو وما نبقاش نراقبك ديما. ما تقدرش. واش فهمتي؟ ما يمكنش تطبق هذا اخي السيمو. لا حيت بحال نعطيك مثال، ديرها في المغرب، تقول اذا تكون في المغرب اللي يشفر مثلا اعدام ولا شي حاجة، فهمتي؟ حيت العقوبات على حسب شنو درتي، راه كيما كان الحال اخي السيمو كاين، فهمتي؟ كاين الفرق. لا حيت دابا خاصك تعرف علاش الشينوا strict، راه ماشي حيت هما تخلقوا من واحد الروح ما عندناش ولا حيت هما اخلاقيين علينا، راه حيت القانون ديالهم strict. strict علينا، لا، ولكن لازم كاملة. اقل رقابه علينا. دابا لازم خاص تعرف راه ما يمكنش تكون غادي في الطريق في الشينوا وتلقى barrage بعدا تيتشيكي الوراق l'assurance داكشي ما كاينش، ولكن الا مشيتي درتي accident غادي تلقى واحد العقوبة خايبة. في المغرب لا، يبقى يراقب فيك يراقب فيك يراقب فيك، والعقوبة ماشي شي عقوبه، واش فهمتي؟ فهمت كاع. علاش هما تيحترموا؟ حيت تيخافوا. واش عارف الحبس كي داير في الشينوا؟ لا. واحد خونا كنهضر عليه هذا. و by the way كان دخل الحبس وخرج منه ورجع ولقى partenaire شينوي وجا دار مشاريع هنايا في المغرب وما عرفت فين وصل. راه هضر عليها. عرفتي انا من كنهضر، راه التجربة اللي دوزت في الحبس راه فهمتيني. شوف ما كاينش شي واحد اخويا السيمو غيمشي يقرا في la Chine وما غياخدش واحد l'expérience وما ياخدش واحد التجربة اللي ما عمره غينساها في حياته. bien sûr. شوف خذها من عند اخويا السيمو. voilà، جايك واحد السؤال بعدا. مرحبا. واحد السؤال، مرحبا. اللي غادي تقول لي فيه واش عمرك درتي شي حاجة في الشينوا ما فخبارش والديك ودابا يقدروا يسمعوها، ولكن داز زعما ماشي مشكل يعرفوها دابا؟ ما نكذبش عليك اخويا السيمو، انا نقول لك اي حاجة انا في راس دارنا، اي حاجة دارنا خويا شنو هو الحاجة الوحيدة اللي عندهم والحمد لله ما تنديروهاش، هما الناس في la Chine عارفين هادشي. اللي كيخافوا من الوالدين اخويا السيمو راك عارف هي البلية. البلية اخويا السيمو الحمد لله هما الناس راه انت كتعرف l'entourage ديالي. قول لي حتى انت من 1% اللي ما عمرهم داروا شي حاجة في الشينوا. ماشي 1% اخويا السيمو، كاين بنادم راه الدرنيت اللي معنا دابا اللي جا معايا لا، دابا. ماشي قلت انا زعما ولكن كاين واحد 1%. علاش؟ انا نقول واحد عشرة في انا المية. نهضر لك اخويا السيمو على هذا ال point مزيان، حيت اخويا انا الدار عندنا اخويا السيمو الوالدة بعدا تايقه فينا، تايقه فيا ديال بصح، لا انا لا خوتي، حيت شنو هما الوالدة اهم حاجة واكثر حاجة ما يمكنش ديرها هي البلية اخويا السيمو. هذيك الثقة ديال الدار راه اصلا حيت لو كانت تدير شي حاجة ديرها في المغرب السيمو، ولا بالله اخي السيمو ربي زعما شاد فيهم. انا عمرني درت شي حاجة ولا في المغرب لا في la Chine، ومشينا انا نقول لك اخي السيمو فهمتي حضرنا des soirées، حضرنا des universités فهمتي des restos bars، بزاف د الحوايج اخويا السيمو، ولكن هما الناس اللي في la Chine راه كيعرفوني مزيان، هي اللي كانوا معايا في l'université وكتبوا هادشي. عمرني درت شي حاجة اخي السيمو لا في المغرب لا لهيه. ماشي اول حاجة انت تربيتي التربية ديال الوالدين في الصغر، وعاد انت ما باغيش داكشي انت اصلا ماشي تربيتي. ما عندكش حتى l'envie ديالو. l'envie ديالو. حتى الله في ولكن القران. سمح لي قاطعتك اخويا السيمو، متفق معاك la Chine هذا واحد ماشي point ماشي سلبية، ولكن بنادم خصو يكون واعي اخويا السيمو. La Chine ساهل دير فيها هادشي، هذا هو ال problème اللي كاين، ماشي problème، خص بنادم يكون اخويا السيمو واعي. بحال دابا فهمتي l'alcool اي حاجة تما في la Chine فهمتيني راك عارف انت اخي السيمو داكشي accessible بزاف، اسهل حاجة هي داكشي. الحانوت كيبيع. كيبيع l'alcool. وراك عارف اخي السيمو، انت راه شنو كتمشي تشكري عنده في الدار شنو كيقول لك؟ هو هذا الشيء بعدا تيود الكارو. انت راك عارف. تيسلم لك بكارو. تيبغي يكبر بك تيعطيك كارو. وما يخليكش تقول ترفضوا ليه، تيبقى insister. بالله اخي السيمو شنو كنت كندير؟ كنت كنرفضو وكان معايا الدري كيقول لي، حيت كنت ملي ترفضو بحال كنحرجو. تيتقلقوا. لا كتحرج. انا كتقول لي ديك انا مسلم ولا هذا، فهمتيني؟ واش مسلم؟ شرح لي انا مسلم ولا هذا، فهمتي؟ بحال كيقول لي شنو، فهمتي؟ لا واحد الوقيته صافي كتولي تاخذ وتخليه عندك صافي. هاد الفكرة كان قال لي الدري، قال لي شوف ياسر شي مشكل، كاين خوتو عنده تمشيو لوحو ولا دير بيه فرتو في جيبك صافي حطو، زعما يكبر به زعما ديك الساعة. حتى حنا في الاول كنا تن refuser، من بعد فهمنا انه راه تقدر تضيع بزاف ديال الدين زي بداك الكارو. اخويا السيمو لا شحال من شنو قال لك تقول لها، تقول لها هذا ما كنديرش، تيتصدم. voilà، قال لك هو عطاك بحال عطاك شي قرعه د الماء. هادشي اللي بغيت نقول لك، la Chine باش قلتي ديك 1% اللي ما داروا والو في la Chine، حيت la Chine كيما عارف راك accessible تشوف l'alcool وداك الشيء. voilà، راه حتى نهضروا على هاد ال point دابا نيت. هي bien sûr فاش تمشي تما راه تكون بوحدك فاش تخرج برا المغرب، و surtout كطالب العمر ديالو غيكون غالبا ما بين 17 حتى 22 عام. يعني في هاد l'âge هذا خرجتي للشينوا وانت حر، ما كيشوفك حتى شي واحد، وحتى داركم عائلتك. دابا بعدا في المغرب ما حشمتيش من داركم كاينين جيرانكم، ما حشمتيش من جيرانكم كاينين صحابك، ما حشمتيش كاين بعدا كت restricter راسك فشي حاجة. في الشينوا حتى شي واحد، حتى دوك الصحاب الجداد اللي تلاقى معاهم ما كيعرفوكش، يعني حتى كتبني ديك الصورة الجديدة. كيفاش تعاملتي مع ديك الحرية اخي ياسين؟ مزيان اخويا السيمو، نقدر نقول لك واحد الحاجة. انا ملي مشيت لتما، انا حيت عندي فكرة اخويا السيمو كما قلت لك في الاول، انا الدار فهمتيني واحد الثقة دايرين في دايرة فيه الوالدة والوالد وخوتي. donc الحاجة الاولى هي داركم. دايرة فيك بحال دابا انا الوالدة، فهمتي؟ التربية من الصغر واحد الثقة دايرة فيك الوالدة، تسمح لك في اي حاجة، اي حاجة ماشي مشكل. كما قلت لك البلية كتب تخبي هذا لا، فهمتي اخويا السيمو؟ ملي كتمشي اخويا السيمو تما متفق معاك، داك اول مرة وهادي كتشوف بزاف الناس اخويا السيمو تجي ديك الدهشة، فهمتيني؟ ديك الدهشة الاولى. هنا فين كيهم اخويا السيمو خصك ت créer واحد l'entourage ديالك، ماشي نقولوا غير حيت la Chine، راه فين ما مشيتي، فين ما مشيتي voilà ت créer واحد l'entourage اخويا السيمو. انا كان عندي واحد l'entourage، فهمتي؟ كانوا فيه بنات ودراري، واكثريه كانوا معنا واحد البنت وواحد جوج بنات بحال هكا اللي فهمتي دايرينهم اكثر من خوتنا. علاش؟ فهمت؟ كترد معاهم البال، كنا كاملين حنا واحد la clique، كنردوا البال لبعضياتنا كما كنقولوا، كتخاف عليهم يخافوا عليك، ضروري. حيت علاش اخويا السيم الا مشيتي créer واحد l'entourage اخر مع واحد الناس اخرين، شوف sois sûr certain غدير بزاف د الحوايج. bien sûr كانوا معاك شي دراري مشاو معاك وخرجوا للطريق. ولكن اخي سيمو شوف كما كنبغي نوصل لك ديما اهم حاجة خويا السيمو، النصيحة نعطيها بعدا لكاع الناس، اول حاجة ملي تمشي la Chine هي ت créer واحد l'entourage ديالك، ت créer واحد l'entourage اللي انت تايق فيهم وعارفهم جايين، ماشي هي جايين باش يقراو وعندهم واحد الاهداف اخويا السيمو. واش فهمتي؟ هذه اهم حاجة خوتي ركزوا عليها مزيان. حيت علاش؟ حيت l'entourage ديالك هو اللي يزيدك لقدام ولا غيرجعك للور. هذه اهم حاجة خويا. Exactly. ماشي هي في la Chine، في الحياة en général وفي la Chine، حيت تنهضروا على دابا la Chine اخويا السيمو، حيت ملي تيسخا تقول الوالدين دابا كيقول لك راه البلية، لا راه داكشي accessible، ما يسمع غيخاف. ولكن pas forcément زعما الا كان accessible راه يدير هو. نوصل لك، حيت بنادم عنده هذه الفكرة اخويا السيمو، غتمشي la Chine كما قلتي راه واش انت من parmi ديك 1%. دابا كون قلت لك اخي السيمو كنت في واحد البلاد اخرى ما تقولش واش parmi، مع العلم راه حتى ديك البلاد الاخرى راه حتى هي. راه كنهضر زعما انا en général l'étranger، حيت هذيك راه ثقافة اخرى، ما يمكنش الشينوا كاملة تبدلها وتحيد لهم الشراب، لا هما الثقافة ديالهم. بحال اخي السيمو العلم ان les Chinois راه ما غيجيش يبليك. كما لا لا لا، يقول لك لا جي شرب معايا صحة. لا. الشينوي غتقولي النهار الاول خويا انا راه ما تنديرش ما تنفعلش. تي proposer عليك ولكن غير من باب عراضه، بحال يعرض عليك تعشى. ولا كتقولي انا راه ما كنديرش ما كنفعلش. تيحترم. عمرو غتجلس عمرو يعاود معاه، يجي عندك للدار، تمشي عنده تخرجوا، عمرو يجي عندك اخويا السيمو. علاش كنسمع شي ناس كيقول لك خصنا نمشيو للبار نشربوا مع الشناوه نجيبوا ال deals من تما؟ كاين. كتسمع الهضرة هذه؟ كاين. دابا انت في نظرك غادي تجيب deal من جلسه في البار؟ ودابا ها انت اخي السيمو، دابا راه هادشي علاش تنقول لك l'entourage. دابا انت شنو قلتي لي؟ كتكون جالس كيقول لك انت قلتيها في donc l'entourage. لا باش تعرف الصراحة واحد القضية نيت بغيت نهضر على هذا ال point هادي. انا كيفاش حميت راسي من هذه القضية هذه؟ bien sûr دارنا فهمتي، يعني كان واحد الوالد تبارك الله strict بزاف، الوالدة كذلك، ولكن كانت واحد la programmation قبل ما نمشي. انا كنت عازم زعما قبل ما نمشي عارف اش غندير. كنت غادي كنقول اول حاجة داكشي د البلية كدا اللي يضيع عليا وقتي ما كاينش، حيد انت اللي هادي. كانت عندك هذه الفكرة. في الاول قبل ما نمشي، حيت بزاف د الناس راه حتى كيمشي لتما عاد كيبغي يبدا حياة جديده. لا، راه داكشي كيبدا قبل ما تمشي. اسمح لي السي oui. خويا، كاين واحد النوع اللي كيكون مثلا بحال مخنوق في المغرب، فهمتي؟ دابا هذاك هو اغلبية اللي كيوقع ليه. هذا هو المشكل اللي كيوقع، ما عمره خرج، عمره ماشي دار شي مخنوق، راه حاجة. حتى حنا كنا زعما تربينا ما ممنوع داك الشيء، ولكن ملي مشينا لتما تنقول لك ما ماشي ما عرفتش كنشرح لك اخي السيمو، زعما بنادم ما تيخرجش، فهمتي؟ ما تيخرجش، ما عندوش واحد ال contact مع l'extérieur. بلادو ما عندوش واحد ال contact مع l'extérieur بزاف، نظرا لبزاف د الحوايج اللي نظرا للخوف ديال الوالد اللي كيكون زايد، لا وبزاف د الحوايج. malgré خويا ياسير، انا ما عمري تحكيت مع شي واحد كان كيشرب في المغرب وداك الشيء، ومنين مشيت للشينوا شفت داك الشيء قدامي، وكما قلتي اول حاجة الحمد لله ربي ما عطانيش داك l'envie ولا داك الحاجة. الحمد لله. ولكن ثاني حاجة كانت واحد la programmation ما نديفييش، فهمتي؟ وداك l'entourage اللي هضرتي عليه اهم حاجة. عرفتي اول سبب بعدا كتبلا به في الشينوا، اول سبب واحد كيبليك هو واحد خونا كيكون خدام في البار، كيكون مغربي كيكون خدام في البار، وإلا مشيتي شربتي معاه ومشيتي معاه للبار فراه كيتخلص عليك commission على داك الشيء اللي شربتي معاه، وانت كيبان لك بلي راه كتشرب في الايام الاولى فابور، mais هو راه كيتسناك تتبلا باش تولي تتاخذ ديما، هو راه خدام تما. ما غاديش تعرف هادشي في الاول حتى غادي تتبلا وغادي حتى انت تولي طيح في ديك الدوامة اللي خاصك تجيب واحد اخر يدخل معاك وغتولي خدام نفس الخدمة. donc هادشي خص تعرفو في الاول بعدا، حنا تنعطيوه لك حيت هادشي حتى حنا تمشينا تما عاد عرفناه. ولكن وهذاك هو اللي ديب لك هذاك الاولاني، فهمتي شنو يقول لك في الاول؟ ها يلا معانا ما تشربش ما تشرب ما والو اصاحبي، ها يلا معانا نشطو كدا ونجيو. صافي تمشي داك le pas الاول، النهار الاول لا هادي شوية كتبقى تشوفهم هما هكاك تقول باش كيحسوا، غنجرب غير ندوق، فهمتي؟ تما فين كتبدا هادشي. حيت اخي السيمو باش تفهم، كاينين الناس كيمشيو وكيجلسوا، فهمتي، كيكونوا des soirées ولكن ما كيديروا والو. علاش؟ تيكون تايق في راسو، شوف تكون تايق في راسك وتربيه الوالدين اخويا السيمو، فهمتيني؟ ولكن راه ما كتعنيش واحد القضية بعدا باش نقولوا شي واحد تيدير شي حاجة donc والديه راه ما مربينوش، لا. كاين اللي هو راه والديه مربينو ولكن هو فهمتي ديك الساعة كتولي انت فهمتي راه vacciné اخويا، راه اجي vacciné، شنو انت كتولي باغي تبغي تجرب. ماشي الوالدين، عرفتي الوالدين انا كنشوف شي والدين الله يعمر لهم الدار، ولكن ولادهم اخي تيقدروا يكون فيهم الغلط، فهمتي؟ حنا دابا تنادريسيو الهضرة للولاد نيشان، الدراري الطلبة والبنات حتى هما. انت شوف اش شابعك، هي انت تختار. عرفتي قبل ما نمشي كان كيقول لي واحد جارنا لا عندك جوج طرقات، كيقول لي تختار واحد، قال لي ديك الوسط راه ما كاينش ديال لا ما كاينش، هي voilà. معلم اخويا اللي كاين. حتى الله سبحانه وتعالى في القرآن فاش هضر على الخمر، ما عرفتش الآية بالضبط ولكن فيها كلمة اجتنبوا. علاش اجتنبوا؟ حيت غادي تلاقاه بزاف في حياتك، فهمتي؟ الشراب غادي تلاقاه بزاف في حياتك، خاصك تجتنبو. هادشي اللي تجتنبو دوز تخليه في الجنب ديالك، فهمتي؟ راه غادي تلاقاه، انت حاول تجنبو، فهمتيني؟ صافي وغادي ديك الساعة راه ما غاديش، فهمتيني، داك l'envie ما يكونش عندك كاع. وانا اخي ما تنفضلش اخي، انا كنت شحال هادي كنقول لك القضية ديال عادي ماشي مشكل، مثلا نقدر نجلس مع الدراري يكونوا تيشربوا كذا، دابا ما بقاتش عندي كاع ديك الفكرة، فهمتي؟ حتى هذيك نجلس معاه ما يمكنش، فهمتي؟ ما بقاتش عندي كاع، فهمتي؟ وتنقول بناقص من داك الشيء اللي يجي منه، فهمتي؟ كاع ما نحتاج زعما واخا كاع شنو يجي منه، زعما تجي منه واحد الفرصة كذا بناقص منه، فهمتي؟ عادي، انا عندي حوايج اخرين اللي هو يجي يحتاجني بالعكس، فهمتي؟ متفق معاك، متفق معاك. voilà، donc هذه من جهة. من جهة اخرى واش كان شي واحد في الشينوا اللي مغربي معاك ودار لك شي plan اللي حسيتي براسك، فهمتيني، واحد بحال غدرك، فهمتيني؟ هضرني. oui. كما قلت لك اخويا السيمو، انا نقول لك حيت غالبا ال business تلاقيك مع الزوين والخايب. كتهضر انت من بعد القراية. لا خلينا تنهضر على في الشينوا. في الشينوا زعما في ال business وهذا. ما نكذبش عليك اخويا السيمو، انا من ناحية ال business دري واحد اللي تايق فيه، كنخدم انا وياه، هو الدري اللي جا معايا نيت اليوم راك شفتيه. هو الدري اللي جا معايا. تنخدم انا وياه مرتاح calme، فهمتي علاش؟ كيفاش تعرفتي عليه بعدا؟ مزيان، انا جيت قبل منه la Chine. حيت مهمة هاد القضية، راه هضرتي اهم حاجة قبل من موراك انت كانسان شنو باغي دير وداك الشيء، هو داك اللي غادي تتلاقى معاه في الشينوا اللي تكون مع ضروري يكون عندك واحد ال partenaire، هذاك كيفاش هو داير كيفاش انت غادي تولي. انا نقول لك اخويا السيم، انا كان عندي واحد الدري صاحبي قريب ليا، وكانت عندي واحد، كان المهم واحد ثلاثة الدراري وثلاثة د البنات، كنا واحد la clique اللي ما تنتفرقوش وقراب لبعضياتنا، فهمتي كيفاش؟ وكان معنا واحد الدري من اوغندا تا هو، فهمتيني، كان تا هو معانا. هذاك العام كنا ديك la clique ديالنا. العام اللي موراه واحد ثلاثة كانوا صافي سالا، واحد رجع للمغرب. راه خدام تبارك الله تا هو دابا في المغرب، هادشي اللي كنبغي نوصل لك. تبارك الله. ياك خدام الدري دابا تبارك الله في المغرب، سميتو وليد نيت، تحيه ليه. تحية. وموراها هي باش جا الدري، جا هاد يونس، جا ديك الساعه العام اللي موراه. تعرفت عليه في الاول اخويا سي، واش نقول لك، تعرفت عليه السلام بخير كلشي، شويه شويه تيبان لك الدري باش ما نكذبوش على الله ولد دارهم، ما تيديرش هو حتى شي حاجه، عنده objectif. فهمتي اخويا سي؟ ماشي غادي هي حيت غادي certes اخويا سي، كنخرجوا كنلعبوا كنشطوا كنضحكوا عادي جدا، كنخرجوا ناكلوا انا وياه على برا، نخرجوا هنا نضحكوا هنا، ندوزوا بزاف د الحوايج. راه خدمت تبارك الله تا هو في la Chine وخدمت حتى انا في la Chine. فهمتي كيفاش؟ دوزنا بزاف د الحوايج ensemble، صافي بقى داك ال contact مزيان. هادي في ال période د القرايه، ما عمري شفت فيه شي حاجه خايبه، عمرو شاف فيه شي حاجه خايبه. دارو الله يعمرها دار، يلاه تعرفت على دارهم هي ماشي هاد la période هادي عاد تعرفت على دارهم، الله يعمرها دار، زعما ماشي قلتها حيت كاين هنا ولا اقسم ولا كان بيمين الله. المهم هو الدري ملي سالا الماستر حتى هو كان كيفكر في ال business وهذا، وانا كنفكر وتايق فيه، ما فكرناش جوج خطرات. اخويا السيم راه جا دابا المغرب، هضرنا قادينا داكشي انا وياه، الدري اللي تبارك الله حتى هو باغي يدير بزاف د الحوايج، داكشي علاش تفاهمنا والحمد لله راه غادي مزيان. Donc كيبان ليا اهم حاجه زعما كاع دوك اللي شفتهم ناجحين تبارك الله في الشينوا هو ال partenaire ديالك. L'entourage. Voilà، حيت ضروري خاص تختار ال partenaire اللي غادي تكون معاه، فهمتيني؟ حيت فاش تمشي للشينوا ضروري يكون واحد اللي يكون معاك ديما وداك الشيء، خاص تعرف تختارو مزيان، حيت يقدر، حيت قلتي عندنا نفس les objectifs، حيت علاش؟ الا كان l'objectif ديالو مثلا هو باغي يعيش الحياه، باغي ينشاط، باغي هادي، راه ماشي نفس l'objectif غيكون ديالك نتايا. بالنسبه لي انا l'objectif ديال انا ال partenaire ديالي نهار تلاقيتو جيت ونيش، تخيل النهار الاول هضرنا فيه نيشان، السلام سلام خويا، علاش جاي انت الشينو؟ فهمتي؟ انا ها علاش جاي، انا ما باغيش نسافر، ما باغيش نشاط، ما باغيش ها جاي باغي اخاي، فهمتيني؟ خدم. نضحي بهاد الاعوام هادو ماشي مشكل، ولكن باغي نعيش من بعد. ولكن دابا الا كنتي باغي تنشط داكشي انا راه ما باغيش داكشي، فهمتيني؟ قال لي جيتي النهار انا الأول أخي نيشان جلسنا، باقي عاقل على البلاصه فين جلسنا وكلشي. قبل ما نجلسو كنا دايزين بحال هكا، بانت لنا واحد المرسيدس، هو يقول لي، قلت ليه شوف هاد المرسيدس كي داير ال couleur فيها واعر، قال لي ان شاء الله واحد شويه نديروها. تما عرفت قلت خونا في الله، فهمتي؟ من ال catégorie بعدا هي فين جلست انا وياه هضرنا. خويا السيمو، هادي اللي قلتي انت، هاد ال point هذا تيوقع لي نيت مع الدري، تنكونوا جالسين انا وكنديروا واحد l'étude marché، كنكونوا خدامين، تيقول لي اخويا سير بحال هكا، تيقلب ماشي زعما الدري اللي مركز product تنخدموا، ياسر عرفتي هادي لا مزيانه نعيشوا، تتعرف ان خونا motivé. تيقلب، ماشي تنقول ليه وا سير قلب سير دير، عارف راه دابا هو راه تخيل معايا راه عمرنا فرقنا les tâches في الاول هادشي، عارف راسو اش غيدير وعارف راني اش غندير. علاش؟ دازت واحد ال connexion بيناتنا من النهار الاول. حيت فهمتي النهار الاول ما كانش ديك العشره ديال المصلحه، كانت العشره حيت بان لك خونا داك ال partenaire اللي فهمتي ال idéal partner كما كنقولوا، idéal اللي داك الدري انك تخدم انت وياه. والحمد لله والله اخويا سيمو اليومين هذا عمري طحت معاه في شي مشكل وكلشي الحمد لله غادي مزيان. الله يسر لكم الامور. الله يحفظك. والخدمه اللي كنتي غدير بوحدك بجوجكم غديروها في ثلاثه ولا في خمسه. وراه انت راك عارف. المهم هاد القضيه ان يكون عندك partenaire خاصو يكون مزيان. واخا انا صراحه خويا ياسير باش ما نكذبش عليك، تقدر تتفق معايا تقدر لا، انا contre les cliques فهاد l'âge هذا. انا بالنسبه ليا contre انني نكون مع clique، كنفضل يكون عندي partenaire واحد ونخدمو ونبوشيو لقدام على اننا نكونوا clique، حيت صعيب نكونوا clique عندنا نفس الافكار، فهمتي؟ Clique كنقصد بها من ثلاثه للفوق. انا نقول لك اخي سيمو، وكنظن انت بدلتي من ال clique ال partenaire لا. في العام الثاني. انا نشرح لك اخي سيمو، نقدر نقول ماشي ما متفقش معاك، متفق معاك وما متفقش معاك. انا نشرح لك بعد الخطرات la clique، حيت عندي واحد la clique اخي سيمو، وهو الدري تا هو عارف اللي خدام معاهم en parallèle، ياك؟ واحد la clique اخرى، دوك الناس شي كيكمل شي، وواحد منهم ماشي واحد منهم بثلاثه تعلمت منهم بزاف بزاف اخي سيمو، فايت فايتيني ب les expériences بزاف، انا نفعتهم بحوايج تنلاحظوا بان تنكملوا بعضياتنا اخي سيمو، فهمتيني؟ كنكملوا بعضياتنا، فهمتي؟ Donc انت مع la clique، حيت حنا اخي كنا تنسدوا الباب ديال ال chambre ما يدخل حتى شي واحد حتى نساليو خدمتنا. متفق معاك، ولكن الا طحتي بواحد الناس اللي ماشي من النهار الاول، انت دابا باش تفهم ما دخلتيش النهار الاول جيتي ان عندك واحد الفكره ديال انكم ديروا ديك clique انكم باش تخدموا، لا خويا السيمو، حنا ما كانش هذه الفكره بتاتا، حنا داكشي جا بوحدو وكتشوف واحد ال chemistry بيناتنا. بدينا الحمد لله غادي كلشي الحمد لله مزيان، وكل واحد عنده la tâche ديالو، كلشي غادي à la perfection. خويا السيمو انت راك عارف كلشي، راك شي. Donc الرساله واضحه، بان لك اخي بنادم ما صالحش، بنادم باغي يعيش حياته، بنادم انت لا. ماشي وقت انك دابا تعيش حياتك ولا ديك الهضرة ديال تعيش الشباب وداك الشيء، هذيك هضره خاويه. دابا خاصك تكون كتضحي بهذيك الفترة ديال حياتك اللي غادي تعطيك بزاف ديال ال results. ما تقولش لي انك تعيش حياتك هو انك تهز الانستغرام وتهز الريلات وتقول راه كنعيش الشباب ديالي، هذيك راه تضيع، فهمتيني؟ كتقارن واحد الحياة اللي غتعيشها واعره، واحد الحياة اللي يفتخروا بها والديك وتعيشهم بخير وتعيش انت بخير، باش انك تهز الانستغرام واحد شوية ولا تخرج في الوقيته اللي خاصك تخدم فيها وخاصك يعني ديك ال free time اللي كيكون من غير القراية ديالك، مثلا انك تمشي تكون كتبني فيه شي حاجه، تبغي تخرج مع الدراري وتنشطوا وتكتشفوا المدينة وداكشي. داكشي اللي كاين خاي سيمو. وبغيت نقول بنادم اخويا سيمو حاجة اخرى، هو انه يدير واحد ال planning. راه ما كنقولوش خدم من الصباح حتى الليل بقى تخدم، لا ضروري. شوف، راه بنادم عادي، غتبغي تخرج، غتبغي تنشط واحد شويه، تضحك شويه، تهضر مع صحابك، دير ال hobbies ديالك، تلعب بيا، تلعب، المهم دير اي حاجة بغيتي دير، هي هو خص تقاد وقتك. دير واحد ولكن اخايا باش دير شي حاجة اللي كبيرة surtout في الاول، دابا ما تهضرش على ال lifestyle ديالك انت دابا الحمد لله كلشي stable وداك الشيء غادي مزيان. غادي تنهضرك في الاول، قسما بالله الا كان عندنا هذا القرار هذا ديال كنا كنلعبوا كره، كانت عزيزه عليا كره، كنا كنلعبوا ديما كره، à part كره يعني هي الحاجة ديك ال hobby اللي كنا كنقولوا كنديروا وكنا كنخرجوا يعني في المدينة نكتشفوها. تخيل معايا غادي انا وال partner ديالي الدري صاحبي دابزنا على هذه القضية ديال ما خصناش نبقاو نلعبوا كره. تخيل بقى تحيد اعز حاجة عندك، علاش؟ حيت اول حاجة كتهلكك جسمانيا حيت كتولي عيان من مورا ما تقدرش تخدم، و mentalement حيت كاع حنا المغاربة كندابزو في كره كذا، كتمشي مريض معصب، غت affecter لك الخدمه، خاصها تحيد وكتاخذ الوقت حتى هو. donc هذاك الوقت اللي مازال خاصك تضحي حتى بهذيك الحاجة اللي تتعجبك، حتى هذيك ال hobby، surtout في الاول. bien sûr دابا راه تلعب كره عادي ماشي مشكل. بحال دابا انا مع الدراري مع جماعي اليوم حاليا كنخدمو شويه، تنحطو افكار، كنخرجوا كنلعبوا شوية البيار، كنشطو بخير، لاعبين بيار كنضحكوا. ولكن ملي كتجي وقت هاد الخدمه، مثلا هو في la Chine ولا انا في المغرب ولا انا كتولي ديك الساعة خدمة اخويا السيم. الا بيار انا صاحبي شحال باش نتلاقى معاك ما لقيتكش اصاحبي. هايكت ليك. voilà. زعما راه باش تلاقى راه شوف هيك لك زعما مع الدريجه حتى هو بغا ضروري، حيت هذا الصيف تيبغي فهمتي يشوف الدار يخرج شويه، كتخرج تلعب انت وياه شوية هذا، ولكن الخدمة كتسالي حيت ضروري كتخرج ديك الساعة هاد المكانة هذا تكسر بها خويا السيم، فهمتي كيفاش؟ راك عارف. ولكن راه الوقت باش هذا راه ما كاينش، راه انت خويا السيم باش نتلاقاو هاد الجلسة هادي راه لا راه داكشي. وتخيل معايا دابا كتهضر انت ماشي في نقطة الصفر، انا كنهضر على طالب في نقطة الصفر، فراه vraiment اخويا راه خاصك تكون ما تتعرفش شنو هو الضو، فهمتي؟ تتعرف ال best ديالك، الخدمة والقرايه ديالك bien sûr اللي مشيتي على وديتها صافي، فهمتيني؟ اي حاجة اخرى كتبان لك غتعيش بها كذا قول راه جاية من بعد، فهمتي؟ اي حاجة جاية من بعد. اخي السيمو اسمح لي بغيت نقول واحد الحاجة اللي بغيت نعطي واحد التحية نيت، حيت علاش اخي السيمو انا ملي جيت شنو اللي عاوني اكثر؟ كان نقدر نقولوا زهر، داكشي اللي كنت كندير في la Chine وهذا، اللي جيت لقيت واحد الشركة خدام معاها، هي تعلمت معاها هادشي كنقول لك نيت، تعلمت معاهم l'importation، تعلمت معاهم فهمتي les marchés كي كيتخدموا وكذا، اللي فهمتي خيرهم سابق، فهمتيني؟ هو تبارك الله هو السي عزيز ومدام ايمان، ما تنساش خيرهم، فهمتي كيفاش عاونوني بزاف، فهمتي؟ هما اللي تعلمت معاهم. هادشي علاش نبغي نقول لك اخويا، فهمتي ملي كتلقى حتى واحد l'entourage اللي زوين اللي كتكبر فيه كتنبت فيه، هي هو انت خصك تنبت، خصك انت تحاول تكون voilà انت تبغي، راه ما كانش الادارة اخويا السيمو راه ما عمرك دير شي حاجة. هادشي اللي بغيت نقول لك. نرجعوا للشينوا قبل ما نرجعوا للمغرب، هو اش عمرك تعرضتي للعنصرية في الشينوا ولا حسيتي براسك زعما تعرضتي لشي عنصرية؟ خويا سيمو اما ما عمرني صراحة تعرضت. انا كيجيني انت تقدر دير لهم الا كان شي واحد مثلا ما تيحترمش كذا يقدر يدير لهم العنصرية في الشينوا، زعما انا عند الشينوا يدير لي عنصرية عمري صراحة تعرضت ليه، نكون معاك صريح. حتى انا باش نتفكر شي لحظة والو ما كايناش اخويا سيمو صراحة، ما عنديش زعما حتى شي، ما عرفتش اخويا. بعدا اصلا هما عندهم المغاربة عندهم واحد القيمة كبيرة oui صراحة كبيرة بزاف في la Chine صراحة اصلا هي مع كيقول لك مولوك، كيقول لي ديك مولوك كيتصدم، واه مولوك، كتقول لي ديك مولوك واه تجي بحال ما عرفت شنو فهمتي اخويا السيم. كاين الاغلبية تعرفوها بالكرة. انا فرحان المغرب فاش يوصل لكاس العالم، حيت تتخرج برا المغرب عاد تعرف اخويا السيمو تيقول لك كره وتيقول لك بلاد beautiful، تيقول لك beautiful rich، تيقول لك rich، تيقول نتوما لاباس عليكم. المغرب عريس، تيقول لك هكا علاش؟ حيت تيشوف فهمتي تيشوفوا les businessmen اللي كيمشيو كياخذوا كيرجعوا لاباس عليهم vrai vrai. كيبان لهم الناس مثلا تياخذوا واحد ال quantité كبيرة. والله حتى راه plan واعر هذا، راه صاحبي تقدر دغيا تجيب شينوا المغرب وي investir في المغرب. انا راه جا معايا شينوي وشينوي المغرب اخويا، جا معايا ونقدر. نقدر كاع نعطيك شي تصاور تحطهم. جاو عندي للدار وهذا، شوف شي شنو une fois راه هادشي شنو نقول لك اخويا السيم ولا شي ميسرة الا كنتي عارف راسك باغي دير. وكيتيقوا في خبارك، كيتيقوا فيك لدرجة انك انت تشك هذا ما ولكن الا شافوا منك الغلط. لا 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 لا، عقلية هما عقلية شي كتقولوا عقلية شينويه، راه شينويه هذاك، فهمتيني، strict. عرفتي راه ما كنتش عارف اخويا السيمو، تنقولوا الناس دابا حيت ما كنتش عارفو في الاول باش يلاه مشيت. راه تا ساليت القراية وفهمتي كيكونوا ديك طلعت طحت مور القراية، طلع عاوتاني طحت. حيت الشينوا ما كيحشموش في خبارك. دابا الا ما عجبتيهش ما غاديش يضحك معاك، ما غاديش يبقى يدير لك خاطرك ويديفي، لا ما ينافقكش. لا يقول ليه مثلا بحال هكا شي حاجة، طلب ليه مثلا طوموبيلته ولا هادي، لا يقول لك لا عادي بلا ما يبقى يشرح لك هو، فهمتي. ديك direct اخي زعما direct. لا ما كان. قول لي donc ما عمرك تعرضتي شي موقف؟ bien sûr هادشي تيكون، فهمتيني، الا كما قلتي شي واحد هو فهمتيني تيتعامل خايب وصافي. تعامل خايب ومشيتي جبتيهم ولا درتي معاهم شي صداع، ما هو زعما تكون دابا شنو كتقصد بالعنصريه خويا سيمو؟ زعما انت غادي تعنصر عليك شي واحد ولا داروا لك شي حاجة في شي بلاصة. عرفتي الشينوا هي العكس ديال العنصرية. شنو هي؟ شنو هي العكس العنصرية؟ ال hospitality، ولا كيحسك بحال راسك انت انسان مشهور. عرفتي فاش كتدخل شي store وفيه غير الشناوه كلشي تيدور هاي 外国人外国人. 外国人. تيبقاو يقولوا اجنبي. اكثر ملي كتقول كيتصور معاك هذيك. اكثر كاع تيقول لك 外国人外国人، ما كتقول ليه، تيقول لك تيقول له موروكي صافي، كيسمع ديك المغرب كيزيد. تيزيد واو مع شنو كيتكلم. والله شحال من مرة تكون دايز كيعرض عليك شي واحد في الطريق دايزين غادي بحال هكا تيعرض عليك تجي تاكل معاه. ندخلوا بعض المرات الحانوت، هذه كانت طرات لي شي جوج مرات، كندخل ما كيبغيوش يتخلصوا من عندي. كاين بزاف. هادشي دابا تتعيشو حتى كتمشي عاد كتفهم. شوف بزاف الحوايج اللي كيوقعوا زوينين. وكنت كنقول هادي واحد الفيديو طلع لي viral كاع في الانستغرام، وانا هضرت غير عفوي، قلت لهم علاش زعما كتختاروا تعيشوا في دولة اللي غتحسوا فيها انكم نتوما كتعيشوا بالعنصريه وكتعيشوا انكم غير مرغوب فيكم، وبحال نتوما غير زايدين عندنا في ديك الدولة، وكتخلي واحد الدولة مثلا اللي هي غتحسك بلي انت راه واحد الانسان مشهور ومهم، فهمتيني، غادي يكبروا بك وغادي يفرحوا بك. عرفتي فاش كتدخل شي سوق عارف داك الاحساس؟ كتدخل عرفتي هي الشينويه اللي كتخليك ما عمرك تحشم. علاش؟ حيت كتعرف كلشي باغيك. على انت امتى غتحشم؟ الا حسيتي بنادم ما باغيش ولا ما حاملكش في ديك البلاصة. واش الشينويه تدخل اصاحبي فرحان بحال شي واحد مشهور، عرفتي داخل وتدخل. حنا واخدين الفكرة ديال انه الشينوي strict ما كيضحك، عرفتي تدخل السوق تضحك معاه واخا خالتي كذا وكلهم يضحكوا معاك، ما كاينش اللي يرجعك، وتلقى راجل كبير بال costume تضحك معاه يضحك معاك. لا هما شعب شوف هما راه كيبان لك انهم شعب ما فهمتي كيبانوا تيهضروا مع حد. عرفتي علاش؟ ولكن الشناوي اللي برا الشينوا راه ماشي هما الشناوي اللي في الشينوا، هما ملي كيخرجوا برا بحال كيخافوا. متفق معاك. وحاجه اخرى ملي كتعاشر مع داك الشينوي كتقول واش هذا هو الشينوي اللي كان كيبان لي في الاول؟ vrai. في الاول كيبان لك تلقاه حمق. تلقاه في الاخر حمق. كيبان لك كيهضر مع حد هادي. تتعاشر معاه كتولي عندك معاه واحد l'amitié. عرفتي طرا لي واحد ال plan اخي ياسير، عرفتي عمرني وصلت هذيك الدرجة ديال عز عليا واحد الشيء وبقيت كندعي معاه صاحبي سمسار نيت سمسار. كان مشى يوريني الدار، وصراحة كنت واحد الوقيته كنت يعني زعما ما كانش عندي فلوس بزاف وداك الشيء، فهمتيني. ومنين عرفني شحال هادي، منين عرفني ما عنديش فلوس كذا، عرفتي مسكين دار معايا كاع داك ال service فابور، وعرفتي تيقاد معايا الدار وكذا وتيمشي وتيلقى ال clim، انا تنقول ليه وهي خلي ال clim ما بغيتش نخدم، وتيجي تيبقى والو ما يمشيش يبقى يقاد معايا وقاد لي هادي ويمشي يجيب لي الماعن ويسالي ويهبطني ويمشي يديني نشري المخيط وكذا. عرفتي اخويا واحد ما كندوي انا وياه ديك الساعة حتى واحد ما تيدوي ما تيفهم الاخر، المهم ما تيفهمنيش. اش بقيت كنقول يا ربي تسهل عليه، قلت هادو ماشي مسلمين، هادو راه خصهم ماشي يدخلوا الجنة، هادو خصهم يدخلوا قبل من هادو وبدون مقابل. وعرفتي واحد التعامل واحد فهمتيني. لا بصح كاين هاد عرفتي لدرجة كنت دعيت معاه. هادشي علاش اخي السي كنت بغيت تشجع بنادم انه يمشي يقرا تما، هو اللي كاين يعرف راسو شنو باغي يدير وما يخافش. والله الا تعيش بخير في الشين، والله الا تعيش بخير. وتا ال coût de vie اخويا السي وانت اللي كتحكم فيه. انت خصك تعطيك كاع ال options. ما كاينش ديك القضية ديال ناري غنمشي غنلقى الكرا مثلا بواحد كلشي كاين، اي بغيتي كرا غالي، بغيتي رخيص، بغيتي ماكله غالي، بغيتي ماكله رخيصة، بغيتي product. شوف زعما ما عمرها يكون عندك زعما ال budget هو المشكل انك تمشي، هادشي اللي بغيت نوصل. oui. واش فهمتي اخويا السي؟ هذه هي الفكرة ديالي، ان اي واحد عنده الرغبة وباغي يقرا وباغي يدير شي انا شوف باغي دير شي حاجة وصل الشينوا، وهي بالنسبة لي وقيله ارخص. وجهه برا المغرب. لا، ارخص وجهه. ارخص وجهه برا المغرب هي الشينوا. راه تقرا تعاملنا اخويا السيمو مع في l'Europe، مع هذا كتلقى la Chine ديما. انا déjà بديت كندفع للطلبة يعني برا الشينوا، يعني روسيا، تركيا، بلغاريا، داكشي كاين اثمنه، المانيا كاين الاثمنه اخي، فهمتيني؟ ماشي بحال الشينوا، زعما مقارنة بال qualité الشينوا داكشي ماشي بحال بحال، فهمتي؟ ماشي نفس ال qualité ويلقاو ال coût de vie طالع، وفهمتي وتا فهمتي كاينه واحد la relation كبيرة بين la Chine والمغرب اللي كتخلي هادشي تا هو يبقى مزيان اخي السي. فهمتي؟ فاش كنتي طالب شحال كنتي كت consommer الفلوس في الشهر؟ هاد السؤال اخويا السيمو كان كيسولني فيه بنادم بزاف. ضجه نايضه عليه في ولكن الانستغرام. اخي السيمو راه على حساب. على حساب كنت انت شحال كنتي كتخسر؟ بحال دابا انايا نقدر نقول لك عندي واحد، المهم بين الكرا وكلشي. انت كنتي كاري؟ انا حيت ما كنتش في الدور. حيد الكرا، يلا حيدوا الكرا. تحيد الكرا قول واحد 1500 2000 يوان، سمح لي. قلت واحد، شوف ما غاتخرجش 3000. وراك اخي شتي الحياة اخي. ولكن زعما في الاول كدا هذا راه تعيش اخي السيمو، راه تعيش بشحال ما كان اخي السيمو بالنسبة لي. حنا عشنا ب 1500. تعيش بها. ولكن 1500 تخيل معايا تتشايط منا باش تلوح شي ads، فهمتي؟ دابا حيت انا كانت عندنا bourse، واش فهمتي اخويا السيمو؟ كانت عندنا واحد la bourse d'études. كت financer كم. كت financer ك، فهمتي؟ وكيكون عندك واحد ال budget اللي كتعيش به. بلاتي. فهمتي؟ ملي كنتي كتقرا كانت شي خدمة خدمتيها مع قرايتك؟ اه. شنو هي؟ خدمت بيار اخي السيمو. بيار؟ لعبت بيار، درت ال modeling. بيار كتكون undercover، ما بايناش بزاف، بحال كتبان غير كتقصر في البيار وانت كت compéter مع بنادم وتتخلص. لا، انا نقول لك بيار كيفاش وقع. مع هذاك الدرنيت والد اللي قلت لك جا، انا يلا جيت للمغرب المرة الاولى راجع، انا وصلت لبيكين، انا في بيكين دابا اخي السيمو. عيط لي والد عرفني جاي، الو ياسر، الو خويا وليد بخير كلشي مزيان؟ قلت له شنو ما شنو ياسر، راه بديت الخدمة. يا ربي كنبدا الخدمة، انا باقي في العطلة ديالي في المغرب. هي بديت الخدمة، قلت ليه فين؟ قال لي خدام في بيار، قال لي كنلعب مع les Chinois، كنلعب بيا، كيلعب هذا، قال لي تن enjoy ومخلص مزيان. حجه وزياره. حيت قال لي هكا شنو، قال لي صاك مزيان الله يستر لك. وصلت لبيكين عيط ليا، قال لي هضرت لهم عليك هادي، قال لي ياسر شنو صبحت خدام انا في بيكين، والله الا كنت باغي نرجع ارتاح، صبحت لا غد ليه كان كيعجبني البيار، مشيت وليت تنلعب معاه. voilà دابا هادي فكرة، علاش؟ حيت بزاف ديال الدراري المغاربة كيعجبهم البيار، واقل حاجة غادي يكون واحد 200 بيار في هذيك المدينة اللي فيها انت، حيت الشينوا كلها بيار، حيت كاين ماستر ديال البيار باش تعرف، كاين ماستر في البيار كنا لعبنا. دابا نيت كاينه بطوله ديال العالم، وعاد بطوله ناضين الشينوا في هادشي. الناس اللي كيتفرجوا في البيار راه كاين عمر الرياض وعماد الحسين، راه كاينين دابا كيلعبوا tournoi تما نيت، وهما قالوها اللي بغى يلعب le vrai billard خصو يمشي la Chine، حيت تبارك الله راه خطار في البيار، وعندهم بيار اخر هما. المهم شوف هاد الخدامي هادو جاو غير undercover. دابا هادي اللي زوينة، يعني ما كتبانش راك خدام، يعني حتى البوليس ما عندهم كيفاش يت checker، وكتبان بحال انا كنقصر اخويا، انا جاي نلعب. هو فهمتي؟ اسمح لي قاطعتك اخويا السيمو، كانوا بغاو يعطونا واحد اللبسه انا ووالد، ديك اللبسه فيها الشركة، فهمتي؟ كتخدم. قلت لهم. بدينا بها في الاول، شنو المشكل اللي وقع؟ بداو تيهضروا الناس في ميتوان، عرفت ميتوان ديال la Chine، راه واحد les fournisseurs كاينين تما ولا ما فيش. شو على marketing داروا. دابا نتوما راه خلصوكم، علاش؟ حيت عارفين شنو غيبغيو يلعبوا معاكم. حوايج وليتي كتلعب مع les Chinois، كيدخلوا فلوس، وفي نفس الوقت راه داير ليه marketing في les sites. ماشي هو دوين. انت راك عارف شنو هو. تيسالي وشا. هما تيديروا pub. صوروا صح. لا ما دير انت pub بالراس. احسن marketeurs هما الشناوه صح. هما الناس ديالهم ال clients. bouche à oreille، bouche à oreille. ما تقولها لي. هما تيديروا لك ال marketing. صافي بقينا هكا، بان داكشي هكا. واحد النهار جاو البوليس، جاو يدك لينا البوليس، ماشي جاو زعما علينا حنا، جايين يلعبوا البيار. وراه يلاه بغيت نقولها لك. اقسم. اخبارك الدراري ديال التيتشين كيفاش كيحصلوا؟ كتلقى تيقري ولد شي بوليسي في شي garden ولا شي حاجة كيتشد. حنا راه جا ولعب معاه والد ولعبت معاه انا عادي، لا غد ليه جا عندنا داك السيد، قلنا شنو؟ قالنا غتبقاو، بغانا نبقى، ايوا بقينا ولينا خدامين بلا بحال clients. صافي كانت مزيان. voilà. راه كيطرا في ال plan دابا الدراري ديال التيتشين كيحصلوا بهاد الطريقة هادي، كيكون ولد شي. كاين اخويا السيمو ناس ما كيحس، كاين اللي كيديروا à domicile، كاين اللي كيدير à domicile. احسن فكرة هي à domicile. كتبقى مرتاح. خدم اخويا في الدار شي واحد، سير دير معارف، دير des connaissances في الشينوا، تعرف على شناهو، غالبا يكون عنده جوج ثلاثة د الاولاد وعنده خوتو كيهضروا بزاف بيناتهم. بغيتي اخويا نقري لك ولدك لي واحد 200 RMB الساعة. قري جوج في السيمانه 400 RMB، شكون يعطيها لك اصاحبي 400 RMB؟ السيمانه ما ديش الثمن، راه بنادم خدام في شي اثمنه راه تسمع راه. انا عارف، انا كندبر للدراري، الا لقيت كذا هادي كنصيفط للدراري، تبارك الله زعما خدامين مزيان. اما من بعد اخويا السيمو ما تسالي قرايه ودير، بالنسبه لي انا احسن حاجه دير مثلا شي visa business ديك الساعه وتبدا الخدمه، فهمتيني؟ وراه فهمتي اخويا السيمو احسن حاجه. و by the way نيت راه الدري معايا وهذا راه كيخدم les visas business، كنخدمو انا وياه les visas business. اللي كيخصو شي حاجه كيبدا معاك، كيشرح لك شنو خصك دير، كيفاش، كيشرح لك كلشي من A Z اخويا السيمو. Donc شنو هما اول فلوس دخلتي من البيار نيت؟ اه، في الخدمه في la Chine. اول خدمه لا. لا، خليني دابا نهضروا على ال business. لا، مورا ما ساليت قرايه بغيتي تقول. OK، نهضروا مور ما ساليتي قرايه، اول marché غادي تشدو. اول marché اخويا السيمو باش شديتو هي باش مور ما رجعت نيت للمغرب، كانت عندي واحد ال contact مع واحد l'entreprise chinoise، هضروا معايا هادي، سولتي صحابي انا باقي في la Chine. جاو بروبوزاو عليا، هادشي راه بغيناك هادي، قلت لهم انا راه في المغرب، قلت لهم انا راه في المغرب، شنو واش تبغي دير معانا واحد تخدم معانا، فاش تبيع لنا واحد ال product وكذا. انا ما فلو ما فاهمش، قلت له شنو؟ قال لي صور فيديو. صورت فيديو كنهضر على داك ال product، فهمتيني؟ ب l'anglais. اه، ب l'anglais. ديك الساعه طا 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 صيفطتو ليهم. موراها قالوا لي واخا تهضر عليه français، قلت لهم واخا. خدمت معاها، صافي بقينا هكا en contact. صافي هي نيت بقات تهضر معايا خويا السيمو، تتشرح ليا اش كنديرو، اش غنفعلو، هادي هذا ها ال product كيفاش، هادي كيفاش كنبيعو، الثمن، ال prix كي كيتحسب، transport، هادي طن. بديت تناخد معاها التجربة، تنفهم. شو وليت خدام معاها خويا السيمو، كنخدم معاها بحال هكا. هذا اول حاجه بديت les basiques، فهمتي؟ ال basique اخويا السي. عاد من بعد شويه بشويه شويه بشويه تتعرف الناس. قول لي دابا اول montant دخلتي. اول montant. اول montant دخلتي في ال business. اول montant اخويا السيمو. بديتي بدايه زوينه باش تعرف. والله الا كان مزهر اخي. كانت، لا، اول montant كانت واحد 2000 كواي، 2000 كواي اول يلاه بديت تنقول لك. اسمع، قال لك غير 2000 كوايس. لا. عرفتي زعما اشوف ال business راه صعيب تدخل فلوس زعما اول مره، اصعب حاجه اول مره تدخل فلوس، فهمتي؟ هادشي باش تدخل اول مره 2000 RMB. واللي بغيت نوصل لك، شنو اللي عاوننا اخي السيم، اللي يمشي لتما خويا السيمو ويقرا، ديما كنقول لك l'entourage تنركز عليه. تمشي شي مدينه اخرى تعرف على شنو هو مزيان، تمشي مثلا ال factory ديالهم، les campagnes ديالهم، داكشي اللي كنت مولوع به، خذ les contacts، تهضر مع الناس. شي ملي كتاخذ داك ال contact تبقى معاه، راه شوف sois sûr واحد النهار غتجي واحد l'offre. شوف انت واش بغيتي، كيفاش كيتعاملوا الاساتذه الشناوه؟ اساتذه مزيان، كانت عندنا اساتذه الشناوه strict، تقرا كلشي مزيان. كانت عندي استاذه وحده اللي ماشي صعيبه، القرايه عندها كانت شويه قاصحه، راه يعقلوا عليها الناس اللي يقراو معايا. تدير لك ساعتين اخويا السيمو، الساعه الاولى cours، الساعه الثانيه examen، الا ما تبعتيش في ال cours ما تخدمش. لا. هذيك ال prof ديك صعيب. وسمح لي، بغيت نقول واحد الحاجه اللي عجبتني في la Chine، في ال système éducatif ديالو. حنا في المغرب هنا كتجي كتقرا semestre كتلقى فيه les modules، الروينه ديال les modules. La Chine لا، كيكون عندك مثلا، نعطيو exemple، مثلا عندك سبعه ديال les modules، نخدمو ب les weeks، كنهضر على l'université، اغلبيه ديال les universités كتلقى مثلا من week 1 حتى ال week اه، بغيت نقول لك، واش هاد اللعيبه كاينين في المغرب؟ لا. ما كايناش في المغرب. la Chine. راه داك الشيء كتقرا واحد ال module فيه غير جوج سيمانات، 6 سيمانات. شوف باش مثلا. كتعاونك اخويا السيمو، كتفوكاليز على deux modules، كتقرا مثلا داك الشيء. مثلا 4 semaines، deux modules. راه داك تخيل الشيء. معايا، كتولي داك ال module ماشي فوكيسي عليه. فوكيسي وكتفهمو، l'examen ما كتكونش مستريس. علاش؟ ما كتفكرش les modules الاخرين. كدوز ديك les 2 semaines، كدوز la semaine اللي موراها examen ديالهم، كتفاليدي، سالا، ما عمرها يخرج من دماغك. علاش؟ وتخيل. قريتهم هما من مورا deux modules اخرين، deux modules. Oui. كتمشي مزيان. هنا في المغرب. وراه دوزت، انا قريت في المغرب العام الاول S1، سبعه د les modules. وكل micro-économie، macro-économie. كل module هي module اخي السي. صاحبي، ال finance، introduction ديال l'économie، ترى بزاف ديال الله، طلعتي من الباك وانت جايب مثلا علوم. OK، وشنو تعلمتي من ال système chinois؟ بحال دابا مثلا الوقت. اه، هما اهم حاجه عندهم هي الوقت اخي السي. انت راك كنتي تيتزاكلوش اخي. يسمح لك في كلشي الا الوقت. اه، ولاحظت. في الخدمه اكثر معاهم في ال business كذا. كتقول ليه مثلا، نعطيك مثال، كتقول ليه راه هاد ال product هذا وقتاش راه هو اللي عنده خدمه، مثلا طانطان يصاوب لك هذه ال facture، قالت لك داك الشيء سالات، donc انت راه عطيتيه هو، ما تجيش لعندو حكا راه نسيت ولا تعطل عليه وقت هو. لا لا، voilà، هاد الاغلاط البساط يقدروا يضيعوا لك بزاف ديال ال deals مع شناهو. هادشي علاش ملي الا مشيتي تقرا في la Chine هادشي غتعلم اخويا السي. تعرف، شوف راه هادشي اللي كنقول لك. شنو تعلمتي من القراية في الشينوا مثلا؟ شنو العادة اللي بقات لاصقه فيك لدابا انت ما تشبش بها؟ الوقت. احترم الوقت واخا تعطلت عليك اليوم. الوقت وديما ما تفشلش. عطيت راه ما يمكنش اخويا السي تبقى غادي ديما طالع، ضروري غطيح، غتعاود تطلع احسن من اللي كنتي في الاول، طيح عاوتاني شوية les Chinois. هما they keep going، ما تيوقفوش، ما عندهمش ال emotions بزاف، ما تيدخلوش ال emotions في حياتهم. بصح تيخدموا. ملي تيفشل ما عندوش ديك ال emotions ديال راه فشل كذا، تحس بيه ما تيفكرش كاع، تيكمل الخدمة عادي وكذا، ما تيحسش بهذيك، ما عمرك تحس بيه تيقول لك عييت ولا. وراه هادشي علاش واصلين اخي السي. ما عندهمش في القاموس هاد الكلمات العاطفية كاع. السي مقاطعتك، راه كيديرين حتى هما planning، راك قادين وقتهم اخي السي. Bien sûr. راه ماشي دابا بنادم ماشي غير كيخدموا، تيخدم من 6 الصباح حتى ل 12 الليل، لا، كيخرجوا يشطحوا، يمشيو لل sport. يمشي يدير ال sport. تيتزاكلوش مع ال sport. يتزاكلوش مع ال sport يلعب، كتقول هذا ما تيدير والو. ويمشي في الليل يقمر. ولكن وقيت الخدمة راه خدمه. ما يتزاكلش. ولكن لاحظتي ما عندهمش في القاموس داكشي ديال العيا. عمرك سمعتي شينو قال لك عييت؟ لا. وعمرك سمعتي شينو قال لك انا راه مقلق على هذاك؟ لا لا، ما عندهمش هذاك هادشي اللي صغير. عمرك شي شينو كيداز مع شينو في الطوموبيل، من طوموبيل لطوموبيل؟ عرفتي ديك ديال الطريق تكون غادي انت وياه. غادي خيسي تشوف غادي شي واحد يخرج لك هنا ما تعصب، تما تيدير ديك هي كيكلاكسوني عليه. والله واحد النهار كنت راكب مع ديدي، كنا غاديين ويخرجنا واحد على غفلة، وعرفتي ودار واحد الدورة بحال هكا، عرفتي وكلاكسونا ومشى. ما يتغاوتش. ودرت انا باغي نداز مع الاخر، كنلقاه هو غادي مكمل طريقه. عرفتي هذاك راه كان يقتلنا دابا، صافي ما كيهضرش معاه. وانا وليت بحال هكا في الطريق، وليت كنمشي حتى شي واحد كنكلاكسون كيما نتغاوت معاه من هادي. والوالد جا عندي حتى هو نفس الحاجة طرات لي، قال لي يا ولدي وليتي بحال الشناوه، قال لي وليتي تتكلاكسوني بلا ما تغوت. ما عارف حنا في المغرب تتكلاكسوني وتغوت وتحل الشرجم وتتبعو، فهمتيني. واسمح لي واحد القضية خاي سيو، و la Chine باش كيعاونوك حتى الا بغيتي تكريي brand ديالك راه ممكن تكرييه بواحد الاثمنه اللي مزيانين كيعاونوك. اه باين. واحد الدري ان شاء الله، المهم حتى هو سميتو محسن بغا يكري، فهمتي، تنفكروا في هاد l'idée ديال تكري brand وخدمنا عليها والحمد لله راه قريب ان شاء الله غتبوبليا ان شاء الله واحد ال brand جديده. Donc انت اللي خدمتي ليه على ال brand، انت اللي importé ليه السلعه؟ انا والدري، انا وياه صراحه، حتى هو كان معايا في la Chine، فهمتيني، انا وياه خدمنا عليها صراحه. By the way، ياسير عنده واحد ال service اللي كيفاش نوصفوا لكم خبره. قبل ما نقول لكم على ال service، تبارك الله انسان اللي تيبحث وتيقرا، وقبل ما غادي يهضر لك على ال produit ديالك غادي يبحث بزاف. وهادشي اللي تيعجبني فيك بزاف اخي ياسير، ضابط اموره، يعني غتعطيه شي produit غيعطيك شي حوايج على داك ال produit اللي انت ديالك وانت ما عارفهمش عليه. OK، donc اي واحد اللي يحتاج importer السلعة من الشينوا كما كانت هاد السلعة هادي، لانه بعد داكشي اللي كيخدم عليه هو personnellement، داكشي اللي كيجيبو لراسو بلا les clients ديالو، راه حساس لواحد الدرجة كبيرة وعارف الوراق اللي كيحتاج وداكشي كامل. Donc اي حاجة à part هادشي فراه يقدر يعاونكم، يتكلف لكم باقل ثمن، لان صراحة زعما كنسول الدراري وكنعرف هو، كنعرف الثمن ديالو اللي معقول، ماشي غادي يصدمك بشي ثمن اللي ما كاينش، مع العلم انه ال service qualité وثقه. ومن هذا الفيديو هذا كنضمن لكم انه انسان اللي اي واحد زعما كيسولني خويا بغيت نجيب شي حاجة، directement نوجهو لياسير، لانه عارف ما يمشيوش ليه فلوسو. انسان اللي عنده قيم، انسان اللي مربي، ويعني قبل من ال business راه انسان مربي، انسان مزيان كنعرفو personnellement. اما ال service ديالو انسان اللي ضابط اموره. هادشي اللي تيعجبني فيك اخي ياسير، نتمنى تبقى بحال هكا وتكبر يعني ال marketing ديالك، حيت ما تيبغيش يبان. By the way، راه عنده شي 50 abonnés في الانستغرام. ما نتمنى تدخلوا عندهم من هذا الفيديو هذا، ونتمنى تجاوبهم انت اللي يسولوك شي حاجه. Donc راه يجيوك الدراري بزاف يسولوك على شي حوايج في شينو هادي. Donc شكرا لك اخويا ياسير، تقريبا عطيتيني كاع داكشي اللي كنت باغي نعرف في الشينوا، بارطاجيتي حتى مع الدراري يعني الواقع ديال الشينوا. اخر حاجة قبل ما نساليو البودكاست، الا انت دابا مثلا ياسير عنده رجع به الوقت انه مازال ما مشاش للشينوا، شنو الحاجة اللي تبغي تقول ليه خصو يعرفها؟ عطيني واحد الهضرة غتهضر معاه face to face اللي خصو يعرفها في هذيك ال journée ديالو فاش غادي يمشي للشينوا. مزيان، اول حاجة نعاود نقول لك كنركز على خويا السيم هو l'entourage، اهم حاجه، وبنادم يعرف راسو شنو باغي. وشنو باغي يدير. شنو كتقصد بشنو خصو يعرف راسو شنو باغي؟ واخا كتلقى خويا السي بنادم غادي يقرا هي باش يقرا، لا خص يقول انا مثلا بغيت نقرا ال marketing ولا فهمتي اي domaine، finance، compta، فهمتي اي حاجه. بغيت نقرا هادي، ها علاش بغيت نقرا هادي، من بعد ان شاء الله ما نتخرج بغيت ندير هادي وهادي. By the way راه غتلقى خدمه في المغرب، و les diplômes ديال la Chine راه تخدم بهم في المغرب، في la Chine، في l'Europe، فين ما كان. Voilà، donc غير ريح كتافك، ارتاح. الا خديتي ديبلوم من الشينوا فراك غتخدم. معنا exemple اللي عنده بزاف ديال les exemples اللي جاو من الشينوا وخدموا، حيت كيطرح لنا السؤال بزاف، كيقولوا راه غير client نيت ديالك اخويا سي مشاو كدا وراه. Voilà، حيت كيجي كيسولك: خويا دابا هادشي كيفاش هي رخيصه وبهذا التطور وهذا الشيء، ياك ما الدبلوم ما معترفش به هنا ولا ما كاينش؟ لا لا، غادي تجي تقرا تخدم به هنايا في المغرب عادي، وعندك avantage كبير انك عندك الشينويه وجايب ديبلوم من الشينوا. و l'avantage اللي كبر اخويا السيمو ان بنادم اللي قاري في المغرب قاري داكشي صعيب. مثلا كتلقى الضغط ديال les modules والضغط la Chine راه ما غتقراش 46 modules في دقه واحده. حيت القرايه في المغرب راه صعب من الشينوا، ولكن ماشي حيت هي احسن منا. ال système. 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 Système اللي سهل، voilà. Système asiatique en général. راه احسن اخويا بزاف خويا، داكشي اللي كيعاونك باش ت improver ودير بزاف د الحوايج اخويا السي. Donc كلمه اخيره. كلمه اخيره اخويا السيمو هي الله يسهل عليك بعد هادشي اللي كدير. الله يحفظك. يوفقك، زعما صراحه واحد l'exemple اللي يقتدى به اخويا السيمو. حتى انت اخي ياسر. الله يحفظك. راه فهمتيني. كنقولها في ظهرك اخويا السيمو. الله يحفظك خويا ياسر، حتى انت، حيت انا ما عمرني درت بودكاست، ولكن نعرف ال profil ديالك راني نصيفط لك. الله يحفظك اخويا. وقلت لك يعني خاصنا نديرو بودكاست باش تهضر مع الدراري وت partager معاهم l'expérience ديالك، حيت انت تبارك الله مثال حي. يعني بنادم يمشي يقرا، ياخذ الدبلوم ديالو، يرجع يخدم باش ياخذ expérience في داك الشيء اللي قرا، يقدر يتعامل مع الشركه ديالو كما كيدير ياسر، ولا يقدر يدير هو des business besides. احسن حاجه، donc هذه هي احسن حاجه خصو يديرها اي واحد، فهمتيني. حاجه اخرى خويا السيمون اللي بغيت نهضر عليها، ان النصيحه اللي نعطيها للناس قبل ما تمشيو، اول حاجه تعرف راسك شنو باغي دير، و ثاني حاجه خويا السيمون ملي تمشي لتما تمشي ت focaliser على قرايتك وتختار واحد l'entourage ديالك، حيت عندك جوج طرقان كما قلتي، يا اما يا اما. خويا السيمون غتختار الطريق ديالك وتعرف راسك شنو باغي دير durant ديك la période d'études ديالك، تعرف les contacts، تمشي لمدينة أخرى، تمشي les factories، هادشي اللي ما كنت درتو في الأول. تمشي تعرف على شناهو، تعرف راسك شنو باغي دير، تكون عندك فكرة مسبقة على شنو باغي دير، حيت بأي بلاصة مشيتي ليها حيت غادي وما عرفتش راسك اش كدير ما عمرك دير شي حاجة. خصك تعرف راسك شنو كدير. شي إلا كانت عندك واحد la motivation وعارف راسك شنو باغي دير من الأول، sois sûr et certain أن la Chine هي أحسن بلاصة تقدر تمشي ليها. هادي كنقولها لك بالتجربة ماشي ديالي، تسول الناس اللي في l'entourage ديالنا اخويا السيمو، اللي ما كناش عارفين هادشي 100% في الأول، كنا نتمناو شي واحد يقولوا لنا في الأول. ما كان حتى شي فيديو كاع. هذا هو. شي اللي كيهضر لك على الشينوا في الأول. كنا غاديين كنعرفو غير نقراو، تخرج في اوقات الفراغ ما كناش كنمشيو نشوفو les factories، نشوفو هادي شنو نديرو، كان كيبان لنا داكشي بحال بعيد. ما كاينش اللي يقول لك شنو دير، voilà. فهمتي هذا. ياسين، واحد السؤال نسيت وبغيتك تجاوبني عليه. مرحبا. Quickly، هو فاش مشيتي للشينوا كيف بقات علاقتك مع الله؟ كيف بقات علاقتك مع الدين؟ الحمد لله، الحمد لله خويا، بقات العلاقه مع الله. واش زدتي تقربتي من الله ولا بعدتي شي شويه وحسيتي براسك يعني ما لا، راه انا نقول لك اخويا تقربت من الله اخويا، كما كنت في المغرب كما بقيت في la Chine، الحمد لله، فهمتيني. يعني ما اثرش عليك؟ لا، حيت اول حاجه كما قلت لك داكشي بعد ديال الشراب وداك الشيء اخويا السي وحنا بعيد علينا، donc une fois كتكون بعيد على هذا الشيء كتكون علاقتك مع الله راه مزيانه اخويا السي. حيت انا زعما d'après mon expérience كانت عاد ما زدت تقربت من الله، زعما عاد ما عرفت راسي كثار، فهمتي. ممكن اخويا السي، بصح حيت علاش كتبقى ديما كتجلس مع راسك وكتبدا تهضر مع تلقى غير هو معاك صافي. فاش تخرج ديك الوحده وداك الشيء تلقى يلاه معاك، ما كاينش شي واحد معاك. والحمد لله هذا هو شويه السهر اللي كان عندنا حنايا، كنا في مدينه زويونه وكانت عندنا واحد. شنو مدينه بعدا كنتي كبرتي فيها؟ شيان. شيئان. مدينة المدينة العريقة. هي القديمة. مدينة المآثر التاريخية. ديما فيها المسلمين بزاف. فيها الحار، أي حاجة حارة. هي وفيها المسلمين بزاف. فيها المسلمين حيت تقريبا. Donc الماكلة ديال الماكلة كاينة. كانت موجودة. موجودة، وصراحة الناس اللي مشيت معاهم والناس اللي تعرفت عليهم راه كامل اللي عاودت لك عليهم، لا البنات لا والد لا فهمتي دراري وبنات. كاينه واحد السيده حتى هي. فيها المغاربه بزاف شي. تبارك الله راه خدامه business ديالها اللي تبارك الله يسهل عليها. Donc بنت حتى هي، ونتمناو حتى هي الا كانت في المغرب تجي دير معنا بودكاست ان شاء الله. اخويا السيمو، وكاينه بنت اخرى حتى هي. واحد les exemples اللي بغينا اخويا. كاينه بنت اخرى حتى هي اللي تبارك الله دايره حتى هي PhD دابا تما. تبارك الله. دايره stage في اوتيل حتى هي وكتخدم وكذا، سميتها هي كوثر. المهم كيشوف تبارك الله الناس تما تيخدموا، وهاد الناس اللي قلت لك. والله اخويا السي شفتهم غير خير والناس الله الحمد يعمر لله. هذا. الحمد لله. الحمد لله، الله يسهل عليك. هذا من فضل الله سبحانه وتعالى. هذا اللي كاين. الحمد لله، شكرا اخويا ياسير. اخويا السيمو. نتمنى تكون صدقه جاريه، الطلبة يكونوا سمعوا هضره اللي vraiment خاصهم يتبروغراماو قبل ما يمشيو. يعني هذه مهمة انك تبروغرامي راسك على هادشي اللي قلنا، ديال انك انت قبل ما تمشي تسمع هذا البودكاست هذا وتسمعو حتى الاخر باش تعرف هادشي راه مهم، فهمتيني؟ راه ما تمنيتيش زعما شي واحد يكون قال لك في هادشي في الاول، فهمتي؟ غير تمشي مبروغرامي عارف شنو غدير وصافي. انا عارف راسي شغندير ديك الساعه. شكرا خويا ياسير، الله يحفظك، شكرا بزاف، الله يحفظك. بما انك وصلتي لهاد ال partie هادي في البودكاست، يعني انك انت مهتم بالدراسة في الصين او بالدراسة في الخارج، هاد البودكاست مسبونسوري من myadmission.ma، اللي هي l'agence ديالنا اللي كتكلف لك بكل شيء، من الاوراق ديالك، الفيزا، ال scholarship ديالك، الاستقبال في المطار خصوصا في الصين وبعض الدول واحد اخرين. تقدروا تدخلوا غير ال website ديالنا وتلقاو الدول اللي available دابا باش تقراو فيهم. donc كملوا البودكاست وان شاء الله تاخذوا احسن value من هذا البودكاست هذا. وشكرا بزاف ليور ميديا، هاد ال qualité كامل اللي كتشوفوا ديال الصوت وال qualité ديال الكاميرا فراه كلشي من يور ميديا. شكرا لهم بزاف اللي عاونونا باش نصوروا هذا البودكاست هذا واللي موتيفاونا، حيت هذا اول بودكاست لينا وان شاء الله نديروا معاهم بزاف ديال الفيديوهات.